هذا الشوط وتحصل أيضا على أفضل توقيت مع تركي بن سالم بن حمد الفهيدة. تركي بيض الله وجهك على هذا التوقيت المميز. يستاهل راعي التماس بن عايض والنومس له، والتماس كانت مسجله في اشواط الرموز، والحمد لله اللي تنومست عوضت مالكها ما شاء الله. وعايض والتماس ما هو بغريب عليها افضل توقيت اليوم، صاحبه انجازات وصاحبه رصيدها موترين. ما شاء الله في رصيدها موترين يا صالح. نعم. نعم ابو نواف، نتوقع انه يكون في افضل توقيت افضل من هذا التوقيت اليوم. الفتره المسائيه نعم. اولا نتقدم لمالك التماس يا ابو ثامر بالتهاني والنواميس على العرض الجيد وانتزاع المركز الاول وافضل توقيت في الفتره الصباحيه. الفتره المسائيه متوقع نعم ان يكون التوقيت يمكن على مشارف ال20 او على مشارف ال20 تقريبا او 23، يعني هذا شيء متوقع من خلال مسار ما تنكسر ال20 ابو نواف. والله هي كسرها صعب ولكنها بس الجو ساعة ترى كل شيء ما في هواء، ما نستبعد والجو راكد. نعم. واشواط رموز صحيح. والاسماء الموجوده قويه، فلذلك نتوقع ان تكون المنافسه صحيح موجوده في مسار هذه الاشواط، وخصوصا ان بعض الاسماء داخل باسمين فعلا، وهي اشواط تكتيكيه وبنتابع فيها مخططات تبنى في الميدان. صحيح. ولكن ايضا نظرا ل20 من الارقام الصعبه، ولكن السبوق مشى عليها صعب، ونتمنى ان شاء الله اهم شيء ان العروض قويه ونستمتع نعم. باشواط مثيره باذن الله. فالهم التوفيق، وخلونا نستعرض معكم قائمه باسماء الهجن الحاصله على المراكز الاولى في هذه الاشواط. تعالنا والناموس لجميع الفائزين بهذه الأشواط، مع تمنياتنا بالتوفيق لمن لم يحالفهم الحظ. ننتقل إلى أشواط الفترة المسائية. هناك 6 أشواط بالانتظار من واقع 16 شوط. ننتقل إلى أهم هذه الأشواط، الشوط المفتوح للقايا البكار، وقائمة بأسماء الهجن المشاركة في مسار هذا الشوط. أعطونا القائمة. إذن هذه القائمة مشاهدينا ومستمعينا الكرام: ضيوف راشد بن سالم بن محمد الغيثاني المري، وكذلك سلام ويم لمحمد بن طالب بن محمد بن عقيل النابت. ثبوت مع محمد بن سريع بن محمد بن حطاب الكعبي، وشيمة مع صالح بن حمد بن صالح وابو شريدة العذبة، وكذلك وهيلة المرشحة لانتزاع هذا الرمز. نواصل مع ثقة مع صالح بن حمد القمرة النابت غزلان، مع محمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل، وكذلك الشاهينية مع سعد بن عبد الله بن علي بن فالح النابت، وشوميلة مع هجن السيلية. الدوحة أو شودة مع صالح بن محمد بن علي المطوع المري. الدوحة مع محمد بن صالح مثل ما ذكرنا القمرة، وأيضا مرشحة لانتزاع الناموس الشاهينية مع عيسى بن علي بن محمد الشالولي الجحافي. وتبوك مع محمد بن علي بن محمد الغفراني فال، والشقرة مع سعد بن سعيد بن سعد الرفادة المري. وأخيرا طوارق مع حمد بن خليفة بن سالم السويدي. فالهم التوفيق من خلال هذه المشاركة في أول وأهم وأبرز أشواط الفترة المسائية. شوط الشلفة الفضية، هذه الأسماء أتت لتظفر بهذا الرمز. وهيلة، هي اسمها وهيلة ولا وهيلة؟ وهيلة هي المرشحة الأبرز لانتزاع الشلفة الفضية مع صالح بن حمد بن صالح أبو شريد العذبة. هي المرشحة. غانم فقط راح مع الدوحة عند محمد بن صالح بن حمد القمرة. ونواف الشوط ابو ثامر مثل ما توقعنا شوط مليء بالاسماء القويه. يمكن ضيوف اللي تاتي على راس القائمه وكاله الغيثاني
بكر لها اكثر من 3 سبقات، بكر تصنف من المصنفات الاقوياء في الشوط. كذلك سلام عند بن عقيل، وشعار بن عقيل دائما ما يقدم نوعيات ممتازه ويفاجئ الجميع بقلب الطاوله. ثبوت بكره الكعبي شاهدنا اكثر من سبق في هذا الموسم. شيمه عند ابو شريده، وابو شريده شعار ايضا يعرف الرموز، شعار قوي. يم بشعار بن عقيل، الشعار اللي تكلمنا عنه كذلك. ثقة عند صالح القمرة، بكر سابج، وما وضعت في هذا الشوط الا انها ثقة للشوط. كذلك غزلان عند الشنقل، وشعار الشنقل دائما الشعارات اللي تبحث عن تميز عند الشنقل. نعم، بكر جوية. كذلك الشاهنية عند سعد بن عبد الله فالح النابت، هذه بكره يمكن معلوماتنا انا شخصيا معلوماتي عنها اقل، لكن اعتقد انها ما وضعت في شوط الرمز الا هي اهلا لهذا الشوط. عندها منافسات وسبق، عندها منافسات. نعم، يمكن ما برزت البروز مثل ما برز بقيه الاسماء، لكن بكره قويه اكيد. شوميله من العام الماضي في عودتنا على المنافسه بشعار هجن السويديه، تاتي وحيده في هذا الشوط، ودائما هجن السويديه يقدمون اسماء مميزه ويختطفون النواميس، وهي المرشح الابرز بشعار صالح بن حمد ابو شريده. اعتقد ان شيمه ايضا تساند هذا الشعار، والمرشح الابرز لدى صالح هي وهيله نظرا لسبقات الماضيه. كذلك شوده المطوع، والدوحه عند القمره، والشاهنيه عند عيسى الشالولي ممثله اهالي السلطنه. الدوحه شنو انجازاتها؟ الدوحه لها سبقات هذا الموسم، والعام الماضي ايضا في الحقائق. نعم، كانت بكر منافسه، لانها مرشحه غانم. نعم، الهاجر لانتزاع الرمز. العام لها سبقات، والسنه بكر لا زالت، وممثله السلطنه عند الشالولي ايضا بكر لها سبقات عديده. فال وشقره عند سعد الرفاد، وشعار الرفاد ايضا من الشعارات اللي تفاجئ دائما، وبروزها في الامتار الاخير يعطي ايضا طابع اخر للشوط. طوارق عند السويدي، هذه بكر طوارق اعتقد انها من المقاتلات الاقوياء. طوارق ايوه طوارق. ايه تقول طواري؟ لا طوارق انا اقول. طيب يمكن القاف ما يظهر عندك. طيب طوارق من المقاتلات اللي تظهر يمكن بعد نصف المسافه، ونتمنى لهم ان شاء الله ان نرى شوط بحجم الاسماء هذه الموجوده. طيب انت رشحت وهيله. نعم. وصالح رشحت وهيله. طبيعه ركضها. اولا ما حد سدد بالشوط ذا الا بكرته مصنفه انها تاخذ الرمز، ورشحنا وهيله حكم اخر انجاز لها في الشوط الاول في المحل. يعني شيمه تاخذ الرمز اللي عند العذبه، ولا مدخلها لخدمه وهيله؟ والله ممكن انها من الاقرب خدمه. لا وهيله الاقرب. وهيله طيب. الاقرب. ايضا ابن عقيل سلام، وكذلك كار بن عقيل سلام. الدوحة. سلام ويم. سلام في خدمه الدوحه. لا سلام ويم كلها بكار سابقات سلام ويم عفوا صح، سلام ويم. وابن عقيل ما حضرها في الشوطه الا شايف منها انها ان شاء الله بتحسم الشوط لمصلحتها باذن الله. عندك بكره بن قمره الدوحه، هذه بكره لها ماضي طيب ومشتراها بقيمه قويه، ونتمنى لها التوفيق ان شاء الله وتحرك في موعدها اللي هي الدوحه. اي نعم، هذه سابقه في دوله الكويت وتو منتقى ملكيتها ما شاء الله. في المهرجان اللي طاف ميدان الشهيد شاركت في ميدان الشهيد السنه هذه. اي نعم، حضرت على المركز الثالث او الرابع على الكاس. على الكاس نعم. وبكره ان شاء الله نتمنى لها التوفيق. عندك شعار بالرفاده، شعار بالرفاده من الشعارات القويه، ودائما وداخل الثنتين فال وشقره، يشكل خطوره، وابرز ما عنده فال، وحط عند فال علامه استفهام. علامه استفهام حطيناها. البكره هذه من اصعب البكار في الشوط هذا. هي فال. اي نعم ما شاء الله. وعندك بعد بكره الشنجل اللي هي غزلان. اي نعم. وعندك بكره الكعبي ثبوت عند الكعبي، عندها سبق وعندها منافسات قويه. عندها سبق اي نعم ومنافسه قويه. طوارق حمد بن خليفه بن سالم السويدي، عندها سبق، اتوقع اني شفتها في سابقه في دوله البصير. في البصير. اي نعم ما شاء الله تبارك الرحمن. وضيوف بكره الغيثاني صاحبه انجازات، في رصيدها اتوقع سيارتين وثلاث سيارات، ونتمنى لها التوفيق. طيب ان شاء الله. شوميله شعار السيلاوي غنية عن التعريف، هذه من لقايا هدن السليه القوى، لها منافسات السنه طيبه، وما سدلوها لها الا هي ان شاء الله كفول الشوط.
وهيلة طبيعة ركضها سالم صالح تخر ولا تقوم في المقدمة؟ لا تخر ناقة والله يبارك فيها، تساير عمرها ما شاء الله تبارك الرحمن. مضمرها في تكون في الوسط تكون في الوسط نعم، تكون في الوسط واقرب للمؤخر عن المقدم. نعم. متى راح تبان ملامح هذا الشوط؟ يمكن ما نشوف ملامح الشوط الا بعد ما ندخل الكيلو الاخير او الكيلو الاخير. نعم. ما راح يقوم راس وينتهي راس، ما اعتقد، في ظل طبيعه ركض وهيلة وهي المرشح الابرز. صحيح. نعم. احنا امس وضيوف والاسماء هذه كلها قادره ان تنزع الشوط، لكن اعتقد الشوط ما فيه باكره تقدر تفلت من الرقابه وتروح راس. طيب احنا بالامس رشحنا اسماء ولكن تفاجأنا باسماء صحيح كانت هي الابرز. هل ما شاهدناه بالامس راح نشاهده اليوم؟ ممكن، جائز بنسبة. نعم، كل شيء يتكرر. هذه بالنسبه للاشواط العامه اكثر منها اشواط. اتفقنا على عتيم. نعم. كان على الموعد. صحيح. مع الترشيحات. وهيلة هل هي بنفس المستوى؟ والله نتمنى انها تكون في يومها هي واللي معها. من ترشيح واحد فقط على الدوحة والبقيه مع وهيلة. ترى ضيوف عندنا هنا يمكن ما رشحوا الاخوان، لكن ضيوف ايضا ما تستبعد من ضمن المرشحات الاقوى اللي راس على القائمه هذه. بكره الغيثاني بكره جويه، وكذلك ثبوت وسلام، والاسماء هذه كلها يعني غير مستغرب الانجاز من اي اسم. لكن طبعا الترشيح بطبيعه الحال حنرشح مطيه واحده، ما لنا الا مطيه نرشحها، والاخوان بحكم اخر انجاز خذت الرئيسي في المحل الخامس الشوط الاول، فثقتهم في وهيل وثقتهم في شعار ايضا ابو شريده، شعار نعم. تعود على النواميس. طيب انها احنا نقول فالهم التوفيق باذن الله ويكونون على الموعد مع ملاكهم، ونحظى باشواط نعم. تحضر فيها المنافسه والقوه والنديه. ننتقل الى هذا الفاصل ومن ثم نعود لنستكمل الحوار على بقيه الاشواط. الراعي البلاتيني. طباعة، تصميم، إخراج للمجلات والكتب والإعلانات وبطاقات الأعمال وجميع المطبوعات وبأعلى التقنيات. في مطابع الريان نحقق رؤيتك. هل ال5G يسبب السرطان؟ هل فعلا نسبة الطلاق في ارتفاع في المجتمعات العربية؟ القتلة والسارقين صاروا يتجولون في أزقة الإنترنت. تخسر حياتك وبيتك وشغلك عشان اللعبة. الإشكالية أن المعاريس 2 والمجانين 2000. أعراض السحر بدأت معي، صار في صراخ وتخبط وضرب على الحيط. الهوس بالماركات تجاوز الرغبة في الحصول على الأجود إلى مرحلة المرض. مش حاسس بحاجة بتكتب تحت إيدك يا فضيلة الشيخ؟ ثم يدخل فجأة بما يسمى الصدمة. حتى المسلمين منهم أصفهم الكذب، فمن أدراك بأنه يقول الحق؟ والله ما راجعت الفاتورة لأن طلبنا مختصر كان. أن تقوم النقاش على دراسة ميدانية، هذا ينسجم مع عنوان البرنامج المجهر. نظرت إلى رجلي وجدت هنالك سحلية. أنت ذهبت لسويحرة. شو أسوق لمطعم أو لكذا وأنا ما جربته؟ كيف نحدث التوازن حتى تستمر الحياة وتكون حياة سعيدة؟ وجود مثل هالبرنامج يناقش هذه القضايا، هذه أيضا جانب من الحل. إيجاد الحلول والاستفادة من التجارب والخبرات. المجهر قريبا على قناة الريان. حياكم الله مشاهدينا ومستمعينا الكرام. بعد هذا الفاصل ننتقل إلى أرضية الميدان وإلى الزميل محمد بن بريك لنتابع مع آخر المستجدات قبيل انطلاق أشواط الفترة المسائية، الأشواط المرتقبة. محمد أسعد الله أوقاتك بكل خير. بلا شك الجميع ينتظر انطلاقة هذه الأشواط، أشواط الرموز وأشواط أبناء القبائل، فنتمنى التوفيق لجميع المشاركين. المرشح الأبرز وهيلة،
كلمة عندك. أكيد أخوي سالم، حياك الله ومساك الله بالنور والسرور أنت وضيوفك الكرام ومشاهدين قناة الريان. أكيد أخوي سالم أشواط الرموز لها أهمية قصوى عند ملاك الهجن، عند مضمرينها حالة استنفار في الميدان. سالم قصوى إنجاز التعبير. الأشواط هذه شاهدنا مثل ما شاهدتم سالم الكشوف الأعداد قليلة، وهذا دليل على قوة الأشواط ونخبة النخبة. هذه الأشواط اللي يطلق عليها نخبة النخبة، مو بجميع المطايا تروح. جميع المشاركين في هذه الأشواط يطمحون لانتزاع الرموز المسجلة مثل ما شاهدتم سالم أشواط الكشوف. هذا دليل على قوة الهجن والنوعية الحاضرة، ليس كمية في هذه الأشواط ولكن نوعيات ممتازة. معي أحد الكبار المضمرين، سعد بن سعيد الرفادة، أحد المضمرين وأحد الرجال اللي هم باع طويل في أشواط الرموز وفي ميادين سباقات الهجن في الخليج. أبو سعيد سعداء بوجودك، تحضيرك لأشواط الرموز. والله واد محضرين بكرتين، التوفيق على الله إن شاء الله. نعم، محضر أنت في الشوط المفتوح. نعم، الثنتين في الشوط المفتوح. نعم. أبرز المرشحات في الشوط وهيلة. كل شيء مرشح اليوم. نعم. أبرز الهجن اللي أنت قريت الأسماء المرشحة في شوطك. كلها وهيلة ولغيرها، كلها طيبة وقوية. نعم. والتوفيق على الله. تخطيطكم لأشواط الرموز كيف يكون؟ أنت محضر بكرتين في الشوط. محضر بكرتين كلها قوية. نعم. واحتياطها قوي. نعم. ومتأمن فيها كلها. نعم. توقعاتك كيف بتكون أشواط الرموز من الشوط المفتوح واللي يليه من أشواط؟ بيكون فيها جر، فيها تخطيط؟ أكيد أكيد. كل يعني بكار السباق لازم يحطون معها، كل بكرة سبوق لازم يحطون معها مطية ثانية احتياطا لها. لكن ما حد ماخذ له رزقه. نعم. بما انك مشارك في الشوط المفتوح، ايش الاسماء اللي ممكن تشكل خطوره الليله على الشلفه؟ كلهم والله كلهم قويين، الاسماء قويه والمطايا قويه. نعم. هل عندك تخطيط استراتيجيه انت تمشي عليها ابو سعيد؟ والله يا ابو بريك بتروح قدام نشوفها؟ والله ما ادري عن قاره المطيه في الشوط. نعم. بعض المرات تخلف. نعم. اللي منها بتروح قدام هي بتختم خويتها. نعم. انت يعني لازم الليله تضحي بواحده منها، اذا شفتها انا بتخدمك. نعم اكيد. نعم. بيض الله وجهك وفالك التوفيق ابو سعيد، والناموس يكمل شد المطايا، نتمنى لك التوفيق. والناموس اذا مثل ما نشوف اخوي سالم، اهل المطايا يشدون عليها، يحضرون معها في التحضير خوفا من الخلل او لا قدر الله. هذا هو سعد بن سعيد مثل ما نشوف وغيره من الملاك والمضمرين يشرفون بانفسهم على اخر اللمسات قبل انطلاقه في اشواط الرموز. تمنياتنا ان شاء الله يا ابو ثامر للجميع بالتوفيق. اليك الكلمه سالم ولضيوفك الكرام. شكرا محمد، وفعلا نتمنى التوفيق لجميع المشاركين في هذا المهرجان الكبير، وبالاخص هذه ايضا الاشواط، اشواط الرموز لها جوها الخاص من المنافسة والتحدي والتركيز وكذلك المعاينة والحضور في موقع الانطلاق، فنتمنى التوفيق لجميع المشاركين. نذهب إلى الشوط الثاني، الشوط المفتوح للقايا القعدان، أشواط أبناء القبائل وقائمة بأسماء الهجن المشاركة في مسار هذا الشوط. المستشار على رأس القائمة مع حمد بن محمد بن حمد الزقيب المري، وفتح الخير مع محمد بن طالب بن عقيل النابت، مهلك مع حمد بن محمد المقارح، كرار مع عبد الله بن ناصر بن محمد الشنجل، ومعي مع محمد بن سعود بن محمد الفهيدي المري، طايش مع علي بن حمد بن علي بن جرحب المري، وكذلك الباز مع صالح بن حمد بن مبارك النابت، ملبي صالح بن حمد القمرة النابت، كلاس مع علي بن سالم بن علي بن سعيد آل سفران، واخيرا في هذه القائمة امامكم على الشاشة صابر مع ناصر بن عبد الله بن احمد بن عبد الله المسند. ايضا وطني مع هجن السيلي الشعار السيلاوي، الدرعي مع حمد بن سالم بن طارق بن علي الفهيده، والمهذب مع راشد بن بطي بن محمد الحسنة المري، الرسمي مع محمد بن علي الغفراني المري، ومرفوق مع محمد بن راشد بن كخان النابت. حلو اسم مرفوق. فالهم التوفيق بإذن الله من خلال هذه المشاركة. الترشيحات بين صابر والمهذب، ولكن المهذب هو الأقوى بالترشيحات، 4 ترشيحات، ترشيحين من راشد السعدي، ترشيحات راشد السعدي خطير أبو نواف، على صابر مع ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند، الشعار خطير، وكذلك ترشيح السعدي خطير، وغانم الهاجري أيضا ذهب مع ترشيح السعدي، ولا خلينا نقول أبو ذيب رشح من نفسه راشد شعار المسند. سالم السندوانة، فهد المهندي، صالح الدعبة، مبارك الشهواني، كلهم راحوا مع المهذب. من راح مع الثاني، ابو ذيب ولا ابو راشد؟ ابو
ترشيحات انت رحت عند ابو ذيب؟ بيض ابو ذيب خطير يعني. هو من السنه ذي هم سالم لابو ذيب، ما ادري ابو نواف ولا العام كان بينهم. لا سياسي ترى ابو نواف، ولا السنه ياخذ الامور سالم. طيب المهذب صاحب انجازات 15 اسم في القائمه. اي نعم 15 اسم، خيره القعدان اللقايه اللي شفنا منافسات هالسنه، والمهذب قعود يترشح صاحب انجازات وصاحب سبق، وكذلك صابر قعود المسند سابق في المحلي الخامس وقعود يترشح. ابرز الاسماء عندك فتح الخير قعود محمد بن طالب بن عقيل، الباز قعود بن هامله، ملبي قعود من قمره، كلاس قعود من سفران، في رصيد السيارتين اللي هو كلاس. عندك المهذب قعود راشد بن بطي. عندك معي قعود محمد بن سعود الفهيده قعود سابق وعنده منافسات طيبه ونتمنى له التوفيق. طايش قعود بن جرحب سابق في البصير ونهايته طيبه، وما حظه رعيه في الشوط هذا الا متامل منه السبق، فالشوط بيكون قوي شوط القعدان. 3 اسماء غير المهذب اسمين. غير المهذب اسمين، الباز وملبي. الباز بن هامله وملبي بن قمره. وملبي. إذن هذه هي أخطر الأسماء اللي يتوقعها صالح الدعبة في هذه القائمة أن تكون هي الأكثر حظ في انتزاع الخنجر الفضي. تطرق للعديد من الأسماء صالح الدعبة، ترشيحك مع صابر، طبيعة ركض صابر. صابر من الجعادين اللي نراه أنا في وسط الشوط، بعود هادي يتميز بهدوء وغير استفزازي، يمكن يساعد مسايره انه يعطيها الاوامر الصح في الموقع الصح. مهذب من الاسماء القويه، وطني عند بشعار الشيلي من الاسماء القويه. كلاس ايضا حط الاستفهام، وكلاس قعود في رصيد السيارتين، غير مستبعد انه يختطف هذا الرمز ليله. كذلك ايضا فتح الخير من الجعادين اللي من العام الماضي هو منافساته مستمره. اغلب الجعادين اللي عندنا في القائمه لهم انجازات. طيب. وتوقع انه يكون الشوط ايضا شوط قوي في خطوره. نعم. طيب ابو نواف اسمين بعد صابر. المهذب وكلاس. إذن كلاس خليه ثاني واللي بعد المهذب تقريبا، يعني يعلم الله. كلاس ثاني واللي بعده المهذب. نعم. طبعا المهذب هو المرشح الابرز في هذه القائمه. ابو نواف يحطه في المركز الثالث فيما يخص التوقعات، لذلك يستبعد حتى ايضا من المركز الاول والثاني. صابر، كلاس، المهذب، هذه وجهه نظر. ما استبعدنا شيء ابو ما استبعدنا، لكن طبيعه الحال هو انت استبعدته من المركز الاول. طيب. واستبعدته من المركز الثاني وحطيته في المركز الثالث. طيب هو القعود هذا. انا اتكلم الثالث في الترشيحات، المرشح الابرز، ولكن كلاس ايضا له نصيب وافر من الترشيحات، وصابر كذا. بس المهذب هو الابرز في الترشيحات. صحيح. هو ابو نواف خطير، هو لا. ينتبه على قبلة الحلال. ايه. وانا اتوقع القعدان ذي الاثنين كلها عند مالك مضمر واحد. مضمر واحد؟ اتوقع. ايه. فلهم التوفيق باذن الله. خلونا ننتقل الى اشواط العمانيات اللقايه البكار، ايضا اشواط لا تقل اهميه عن الشوط الاول الرئيسي، وهناك الشلفه الفضيه بالانتظار. التماس مع محمد بن مخيت بن برقان، ورهو مع حمد بن محمد البريدي المري، وكذلك إثبات مع راشد بن حزام القرح، وشواهين مع جابر بن سالم بن جابر الجربوعي المري، مذيار مع ناصر بن سالم المري، جمايل مع عبد الله بن علي بن راشد المري، الشاهينية مع راشد بن حمد بن سالم النابت المري، غادة مع محمد بن حمد بن خليفة العطية، ومذيار أيضا مع هجن السيلية. إذن 9 أسماء في هذه القائمة. قد نقول أن الندرة تتواجد في هذه القائمة. أبرز الترشيحات ذهبت مع هقوة، 3 ترشيحات، وهناك ترشيحين. هقوة؟ لا، ما هي بهقوة، أنا رحت للإنتاج. لا. أبرز الترشيحات مع الشاهينية 3 ترشيحات، وهناك ترشيحين على إثبات مرشحة، ترشيحين أيضا. مبارك الشهواني يذهب مع التماس. إذن صالح الدعبة، راشد السعدي مع الشاهينية، صالح الدعبة. بالنسبة للشوط لا يغرك أن عدده بسيط. الشوط النخبة في بكار العمانيات، حسب ما سمعنا من شواهين من الأخوان، ما راح تشارك. شواهين جابر بن سالم بن جبران. نعم.
هذا حسب ما سمعت. نعم حسب ما سمعنا. والبكره الترشح بكره رصيد 4 سيارات. ما شاء الله تبارك الرحمن. عندك التماس بكره المبرقان صاحبه نقاط ومنافسات قويه. عندك رهو بكره البريدي. عندك اثبات بكره بن بطي. نعم. وصيفه السبق في المحلي الخامس في شوط العمانيات. وبكره من اقوى الابكار اللي مشاركه الليله. عندك مذيار بكره بن حفيظ. مذيار صاحبه مسار طيب في الشوط، ونتمنى لها ان شاء الله التوفيق. من الابكار اللي ان شاء الله بيكون لها منافسه قويه باذن الله. فالهم التوفيق ان شاء الله من خلال هذه المشاركه. الشهنيه صاحبه سياره، صاحبه نقاط عديده، وكذلك غاده بكره بن عطيه ومذيار هدن السيديه من ناحيه البكار. نعم فالهم التوفيق باذن الله من خلال هذه المشاركه. 8 اسماء اذا تم استبعاد الشواهين مثل ما ذكر صالح الدعبة. خلونا الآن ننتقل إلى شوط العمانيات والخنجر الفضي للقاية القعدان. منادي صالح بن حمد القمر النابت، الوسمي سعد بن مبارك بن محمد البادي النعيمي، الشامي جابر بن صالح بن علي بن حمد بن ضرمان، وفولاذ مع محمد بن علي بن حمد المري، شاهين مع محمد بن ناصر الشنجل، النايف مع الحميدي راشد بن علي الحميدي المقارح، وسراب مع طالب بن شريان بن محمد المري. كذلك محلل مع حمد بن جار الله، ومحلل مع حمد بن جار الله بن علي البريدي، وطرق مع مسفر بن محمد بن مسفر الجربوعي، والحارث مع محمد بن طالب بن محمد بن عقيل النابت. إذن 10 أسماء في هذه القائمة، ولكن هناك أيضا بغداد أتوقع مو في القائمة يا شباب. لا ما في، بس 10 قعدان. نعم، ولكن مكتوب بغداد عبد الله مبارك بن عبد الله بن مسفر، وكذلك هذا واضح عندي. لا قعود هذا شارك في الحجاج ما في القائمة. نعم. عموما هذه هي الأسماء، 10 أسماء استعرضناها لكم مشاهدينا ومستمعينا الكرام، هي من سوف تكون حاضرة في هذا الشوط. بنواف. نعم، الشوط 10 أسماء، شوط قوي، شوط نخبوي. منادي بشعار القمرة من القعادين اللي تستبعد دائما، لا تستبعد من الترشيح. كذلك الوسمي اللي له عدة سبقات بشعار ببادي النعيمي، قعود منافس. اتوقع الاخوان انها يكون له في هذا المساء حضور قوي. الشامي كذلك عند بن ضرمان عود جماهيره انه دائما يكون في المقدم منافس قوي. فولاذ بالاضافه الى شاهين بشعار الشنجل، هذا الشعار شعار منافسات وشعار سابق ويبحث عن رموز بحث جدي. النايف اللي ايضا شعار من مقارح في رصيد عده سبقات، وهذا الموسم بارز بروز ممتاز. النايف نتمنى له التوفيق هذا المساء. كذلك سراب الطالب بن شريان قعود قدم نفسه وصنف نفسه يكون من ضمن اشواط الرموز. محل القعود البريدي اللي هذا الموسم لعده سبقات ايضا. طرق بشعار الجربوعي. نعم. طرق قعود شرس ايضا تميز بمنافسه. والحارث بشعار ياتاني لعده منافسات ووصوله قوي ايضا. الحارث بشعار محمد بن طالب بن عقيل، وشعار البرنس دايم شعار للتواجد، ولا يخلو من اي مهرجان لازم يظهر له برمز ورمزين من الابرز في الترشيحات الوسمي مع سعد بن مبارك محمد البادي النعيمي، وصالح الدعبة رشح منادي لينتزع الرمز فيما يخص أشواط العمانيات. خلونا الآن ننتقل إلى قائمة بأسماء الهجن المشاركة في أشواط الإنتاج. الضبي مسفر بن علي بن مسفر آل سفران المري، وكسب مع عبد الله بن علي بن راشد، أو كسب مع علي بن راشد مع عبد الله بن علي بن راشد المري. ترهونة مع حزام بن زيد بن محمد آل بحيح، والصيدلية مع صالح بن حمد بن صالح بن شريده العذبة. مصادر مع صالح بن حمد القمرة النابت. نخوة مع محمد بن ناصر الشنجل، والواعية مع طالب بن شريان بن محمد المري، وأركان مع محمد بن سعد بن محمد بن سالم. هقوة مع بطشان بن صالح بن هادي اليامي، وظن مع سلطان بن سالم بن خجيم العذبة. ربشة مع فهد بن محمد بن علي الجرحب، وفوز أخيرا مع محمد بن طالب بن محمد بن عقيل النابت. شعار البرنس يأتي أيضا ليواصل المنافسة على الرموز في مساء هذا اليوم.
الظبي وكذلك فوز في آخر القائمة. والترشيحات تذهب مع من رشحتي أبو نواف؟ رشحت نخوة شعار الشنجر. نخوة نعم. بكرهها أيضا لها سابقات. الأخوان تستعرض ترشيحات الأخوان ولا نتكلم؟ نعم نخوة رشحها راشد السعدي. هقوة هي الأبرز في الترشيحات ب3 ترشيحات، ومن ضمن المرشحين لها صالح الدعبة، سالم السندواني يرشح الظبي، ومبارك الشهواني أيضا يرشح الظبي. تفضل. الظبي بكر سبوق احتلت المركز الثاني اعتقد على السياره، لها عده سباقات. كسب ايضا باكره من بدايه الموسم، متواجد العام الماضي ايضا لها مشاركات قويه، ترى هنا من اقوى الاسماء المتواجده، لها عده سباقات هذا الموسم، منافسه قويه دائما في كل الاشواط. كذلك الصيدليه شعار بشريده، هذا الشعار اسم عجيب الصيدليه. نعم الصيدليه اللي تبغيه موجود. اي نعم موجود، عندها سبق وعندها نواميس. مصادر شعار القمر، الشعار الخطير، الشعار اللي يغيب ما يغيب عن رموزه اطلاقا، متواجد. نخوه بشعار الشنجر اللي شاهدناه هذا الموسم عده سباقات، وبكره قويه ومنافسه، وتميز ايضا بوصول شرس على المقدم اذا وصلت في الامتار الاخيره. كذلك الواعي واركان وهقوه عند اليامي لها سياره ومنافسات قويه. فوز ثاني وثالث هذا الموسم، ما خرجت يمكن لها سبقه وسبقتين. رابشي عند الجرحب، ظن عند الخجيم ابن خجيم العذبه. هذه الاسماء المتواجده كلها ابو محمد ابو تامر. وفوز عند محمد بن طالب بن عقيل، عند الثاني وثالث، واعتقد سبقت في احد المحليات. بكره هذه قويه ايضا فوز. نعم. وشعار بن عقيل قوي. طبيعه ركض نخوه. نخوه من الاسماء اللي يكون لها تواجد قريب من المقدم في الخمس المراكز الاوليه. نعم. عندها القدره في التغيير في اي لحظه. وهقوه تلحق. تلحق، فلهم التوفيق بإذن الله. الآن ننتقل إلى أبرز الأسماء المرشحة وبشكل كامل من جميع المحللين. بديع وقائمة بأسماء الهجنة المشاركة في مسار هذا الشوط: مهاوش حمد بن جار الله بن علي بن حسين البريدي، الواعي عبد الهادي بن ناصر بن محمد بن شابل المري، مرمر عبد الله بن راشد بن محمد الزقيبة المري، وغازي مع محمد بن بطشان بن صالح. الواعي طالب بن شريان بن محمد المري، الشبل عبيد بن راشد بن سالم آل سنيد المري، جزاع مع سعيد بن طالب بن عقيل النابت، هياض مع حمد بن سعيد بن محمد الجربوعي المري، بديع مع عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية، وعز مع محمد بن ناصر بن سالم آل حفيظ المري. أيضا غياض مع خالد بن محمد بن خالد بن عبد الله العطية، ومشرف مع محمد بن طالب بن محمد بن عقيل النابت، وكذلك ظن مع محسن بن علي بن مبارك بن سالم الفراج. إذن أسماء وشعارات حضرت لتنتزع ناموس هذا الشوط، ولكن الترشيحات بالمجمل ذهبت مع بديع. إذن بديع واخطر الاسماء المتواجده في مسار هذا الشوط صالح الدعباء. صحيح، بديع ابرز الاسماء، عندك مشرف وعندك مرمر، الثلاث قعدان اللي هي اخطر ثلاث على الاشواط. اذا كانت في يومها تكون صعبه، لانها دائما المنافسه تكون بينها. مرمر عنده رمز ايضا العام الماضي، قعود زقيبه. مرمر وبديع ومشرف. مرمر وبديع بن عطيه ومشرف بن عقيل. طبيعه ركض بديع يكون في تقريبا عند الكيلو ونص يدخل من هو مشرف، دائما يكون بينها منافسه حتى الامتار الاخيره. كذلك غياض موجود لمسانده بديع بشعار بن عطيه. غياض نعم. كان احتياطي لبديع، او انها مساندته في الشوط. راح يكون في خدمه بديع، يمكن في خدمه بديع، او انك احتياطي للشوط. ترى الاحتياط واجب بعد مثل ما قالوا، بعض الاحيان تعول على اسم وما يحضر، لكن يكون عندك البديل موجود. عندك البديل موجود. طيب صالح، بديع رشحته في المقام الاول، ابي اسمين مع بديع. عندك مشرف ومرمر قعود بن عقيل، ومرمر قعود زقيبه. مرمر قعود الزقيبه. انجازات مرمر عنده رمز العام في سن الحقائق. اي نعم. مشرف وصيف بديع كذا مره. وصيف بديع كذا مره. اي نعم. الى الان ما تفوق عليه. لا بس ممكن اليوم تكون ان شاء الله نقطه تحول. ان شاء الله. ان شاء الله فالهم التوفيق كلهم باذن الله. ومرمر عنده منافسات منافساته طيبه، وشعار الزقيبه دائما حاضر، ما سده رعيه في الشوط الا هو كفول الشوط. اللي هو مرمر.
اتفق معه تماما في الاسماء اللي ذكرها. بديع، مشرف. نعم. مرمر. نعم. مرمر اذا كان في يوم ايضا قعود قوي من القعدان اللي يقوم من مقام طيب، واذا ابعد يمكن حتى يصعب اللحاق به. لكن طبعا اكيد ان الاخوان هذا الشيء ما احملوه، كل ما يوضعون للصدفه شيء. المضمر دائما تلقاه حاسب حساب الكل صغير وكبيره ومحتاط في الشغل. طيب التوقيت الزمني في الشوط المفتوح صالح؟ في العشرينات، ب20 ما راح تنكسر. ما راح ينكسر. لا. وابو نواف يقول 20 ما راح تنكسر. نعم. انت نفس الحاله. تقريبا على 23 كذا. 25. بعد 23 يا ابو نواف طلعنا. قربها منها. 25 ما راح نشوف تيم حدث. الله يعلم، يمكن يا ابو ثامر كل شيء جايز. كل شيء جايز. اذا مشاهدينا الكرام الستة اشواط مليئه بالاسماء والشعارات، ولكن هناك اللي لاحظت من خلال قوائم الترشيح في اسماء واضح ان الترشيح يصب عليها بالاغلبيه، وهناك ترشيحات أتت بالكامل من المحللين والخبراء في مجال سباقات الهجن بناء على المنجزات والمعطيات السابقة، فنتمنى التوفيق لجميع المشاركين. 16 شوط لسن القاية البكار والقعدان، وهناك 6 رموز بالانتظار فيما يخص الأشواط المفتوحة وكذلك أشواط العمانيات وأيضا أشواط الإنتاج، فلهم التوفيق بإذن الله من خلال هذه المشاركة. ننتقل إلى أرضية الميدان لنتابع هذه الانطلاقة. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الأعزاء والحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله مساءكم بكل خير. نرحب بكم ضمن هذا المهرجان الكبير، هذا المهرجان السنوي لسباقات الهجن العربية الأصيلة، مهرجان الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه، مهرجان المؤسس، حيث تلقى رياضة سباقات الهجن الدعم السخي واللامحدود من حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير البلاد المفدى، وذلك بتشريف سموه السباقات الكبرى وتوفير كافة الإمكانيات اللازمة لتأخذ هذه الرياضة مكانتها اللائقة، وتقديم الجوائز النقدية والعينية القيمة التي تعد الأفضل في منطقة الخليج. لقد كان لدعم صاحب السمو
أمير البلاد المفدى الفضل في التطور الكبير الذي يشهده عالم سباقات الهجن القطرية، والذي تقوم به اللجنة المنظمة لسباقات الهجن، حتى أصبح ميدان الشحانية في مقدمة الميادين الخليجية بما يضمه من إمكانات هائلة ومضامير جاهزة لتدريب وتجهيز الهجن وإقامات السباقات بشكل مناسب سنويا، من ضمنها مهرجان المؤسس. بالإضافة إلى ذلك تطوير نظام التسجيل في السباقات ليواكب أحدث التقنيات من خلال خدمة إلكترونية فريدة تقدم لملاك الهجن لأول مرة في تاريخ هذه الرياضة. كان سباقا لها ميدان التحدي ميدان الشحانية، وبتواصل نجاحات أبناء قطر في كافة الأصعدة والمجالات يسعدنا في هذه اللحظات أن نبارك لمشجعين الأدعم لمنتخبنا الوطني تأهله رسميا، حيث تأهل منتخبنا القطري إلى دور نصف النهائي بعد فوزه على منتخب الإمارات بنتيجة 4-2، وسوف يواجه منتخبنا يوم الخميس القادم نظيره السعودي، فكل التوفيق للأدعم. هكذا مشاهدينا الأعزاء تتواصل أشواط الرموز الفضية وينطلق شوط الشلفة. بسم الله وعلى بركة الله، بسم الله نبدأ وعليه نتوكل، ومنه سبحانه وتعالى نطلب التوفيق والسداد والنجاح. نرحب بالمشاهدين عبر قناة الريان، نرحب بالحاضرين معنا في الميدان، نرحب بالضيوف الكرام. يا مرحبا يا ضيوفنا الكرام بكل إحساس وضمير صادق، مرحبا يا ضيوفنا، أهلا وسهلا ضيوفنا الأعزاء، فلقد حللتم أهلا ووطأتم سهلا، ولقد ازدادت القلوب فرحا برؤيتكم بقلوب ملؤها المحبة وأفئدتها تنبض بالمودة. هكذا مشاهدينا الأعزاء ينطلق شوط الشلفة، هذا الشوط العملاق من ناحية النوعية الموجودة والكمية الحاضرة، الكل يهدف لانتزاع الشلفة، الشوط المفتوح، شوط اللقاية، والموعد مع 5 كيلومترات حاسمات وحافلات بالقوة بالندية بالإثارة. مقدمة الشوط ثبوت على المركز الأول، ثبوت مع المركز الأول لمحمد بن سريع بن حطاب الكعبي مع المركز الأول مع مقدمة الشوط، بينما النقلة إلى المركز الثاني وصلت غزلان لمحمد بن ناصر الشنجل أحد أقطاب المنافسة في هذا العالم الساحر. ننتقل إلى المركز الثالث، وصلت شقرة سعد بن سعيد بن رفادة يقدم شقرة على المركز الثالث، بينما دور المركز الرابع تصل وتتقدم شيمة لصالح بن حمد بن صالح بوشريدة، بينما الدخول أيضا والانطلاق من قبل من تصل في هذه اللحظات وتتقدم إلى المركز الخامس. وصلت فال لسعد بن سعيد بن رفادة يقدم فالها التوفيق، فالها الشلفة يا أبو سعيد، بينما المركز الخامس حصل دخول وانطلاق من قبل الدوحة للسندباد القطري محمد بن صالح القمرة، يتابعها المحمداني في التضمير محمد بن حمد الوهيبي في معركة الليلة مع المضمرين. ليلة يا هي ليلة تاريخية للمشاركين في أشواط الرموز، الشلفة الفضية، شوط اللقاية المفتوح، أبرز الأسماء، أقوى الأشواط، كبار الملاك، عمالقة التضمير، دهاة المضمرين، أيضا التضمير وتضمير من تتقدم تضمير الدوحة لمحمد بن صالح القمرة مع حمد بن محمد بن سالم بن جهويل، أحد كبار المضمرين، أحد دهاة التضمير في هذا العالم. العودة إلى مقدمة الشوط مع بن رفادة مع الشعال سعد بن سعيد بن رفادة، من يستهدف الشلفة في هذا الشوط المفتوح. ركز يا ابو سعيد، فالتركيز مطلوب. يشارك بفال بن رفادة ويشارك بشقرة، هذه شقرة اللي على المركز الاول. الله يا شقرة، الله يا شقرة، تتقدم وتسيطر على الشلفة في هذا الشوط المفتوح. تنطلق شقرة بتطلعات بن رفادة بآمال سعد بن سعيد بن رفادة، يقدم شقرة ويقدم فال في دائرة المنافسة، بينما المركز الثاني تتقدم فيه وتتسلل غزلان محمد بن ناصر بن محمد الشنجل. الله يا شعار نوف، يا شعار أيضا
شعار نوف حاضر مع المركز الثاني. محمد بن ناصر الشنجل يقدم أيضا يقدم لنا ويدفع بغزلان اللي كالغزال تنطلق على المركز الثاني. راعي النود حاضر بغزلان، راعي نوف حاضر بغزلان، بهذا الشعار الذي لا تغيب عنه الشمس، صار وجال في كل الميادين، شعار ابو ناصر. بينما المركز الثالث وصلت ثبوت محمد بن سريع بن محمد بن حطاب الكعبي، يتابعها راشد بن بطي الزعبي في التضمير الشرس، يتابعها في عملية التضمير. بينما فال سعد بن سعيد بن رفادة تصل على المركز الخامس الرابع. بينما المركز الخامس وصلت وهيلة. مرحبا يا وهيلة، مرحبا يا وهيلة، من أبرز الأسماء المرشحة مع صالح بن حمد بن صالح بوشريدة. يا سلام، يا هو شوط، يا هي معركة على الشلفة الليلة، يا هي معركة بين المضمرين على انتزاع الشلفة، شلفة اللقاية في مهرجان المؤسس. شوطنا المفتوح لمن من هؤلاء المضمرين، لمن من هؤلاء العمالقة. تحركت وهيلة، تحرك بوشريدة مع المركز الخامس. عودتنا إلى مقدمة الشوط، عودتنا إلى المركز الأول. شقرة يا شقرة، شقرة مع المركز الأول. سعد بن سعيد بن رفودة أيضا وصلت أحد المرشحات. وصل الضيوف راشد بن سالم بن محمد الغيثاني، صبت عليها الترشيحات وعلى وهيلة في ليلة البارحة. وصلت الأسماء المرشحة، وهيلة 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 في هذه الوهيلة، في هذه الوهيلة مع المركز الثاني. ضيوف مع المركز الثالث. وتحرك شعار القمرة مع المركز الرابع، وتحرك أيضا شعار بن رفادة مع المركز الخامس. عودتنا إلى شقرة. سعد بن سعيد بن رفادة مع المركز الأول. 1200 متر يا بن رفادة عن الشلفة، عن الشلفة. الشوط المفتوح. وصلت وهيلة، وصلت وهيلة، وصلت وهيلة. وصل بوشريدة يطمح لانتزاع الشلفة، يطمح لانتزاع الشلفة. المرشح الأبرز وهيلة، راعية الإنجازات، راعية هذا الشوط الرئيسي في المحل الخامس. الله يا سلام، يا سلام. شقرة على المركز الأول، شقرة مع المركز الأول، وهيلة على المركز الثاني. وصلت الدوحة، يصل السندباد القطري، يصل مع الدوحة على المركز الثالث. الدوحة وهيلة وشقرة. الشلفة، الشلفة يا مضمرين، يا مضمرين. وهيلة بوشريدة، بوشريدة، بوشريدة يتسلل شعاره في هذه اللحظات في وقت حساس مع 700 متر الأخيرة عن الشلفة، بس عن الشلفة. الدوحة، الدوحة معركة. الشلفة قطرية، الشلفة قطرية شحانية، شحانية من خلال المنافسة. الدوحة ووهيلة، وهيلة وهيلة. سلالة برق، سلالة برق المملوك الآن لهجني أم الزبار مع المركز الأول. الله يا سلام. وهيلة، وهيلة المرشح الأبرز، المرشح الأقوى. وهيلة بوشريدة مع الشلفة، مع الشلفة، مع الشلفة. وصلت ثبوت، يصل بسريع الكعبي مع المركز الثاني. ولكن وهيلة، ولكن وهيلة. الشلفة مع بوشريدة، مع صالح بن حمد بوشريدة راعي مرموق. ولكن ثبوت، ولكن ثبوت. يا سلام. وهيلة، وهيلة، وهيلة روحت بالشلفة، طارت بالشلفة إلى الريان، إلى الريان. صالح بن حمد بوشريدة كما فعل مرموق، كما فعل متعب. أتعبهم بوشريدة، أتعبت المضمرين، أتعبت المشاركين. صالح بن حمد بوشريدة. الشلفة، الشلفة مع وهيلة. تهانينا والناموسي صالح بن حمد بوشريدة على انتزاع وهيلة للشلفة الفضية. الشوط المفتوح. المركز الثاني ثبوت محمد بن سريع بن حطاب الكعبي. المركز الثالث، المركز الثالث شقرة سعد بن سعيد بن سعد الرفادة. المركز الرابع، المركز الرابع شيمة لصالح بن حمد بن صالح بوشريدة. المركز الخامس، المركز الخامس وصلت فيه الدوحة لمحمد بن صالح بن حمد القمرة. تهانينا والناموس على هذا الفوز المستحق لصالح بن حمد بوشريدة. مالك وهيلة المرشح الأقوى، المرشح الأبرز، تنتزع الشلفة الفضية في هذا المساء لتهدي الناموس إلى أهل الريان. سلام يا الريان، سلام، واسعد الله مساكم بكل خير. مساكم فوز وهيلة الليلة من نقلت الشلفة إلى عزبة صالح بن حمد بوشريدة كما فعلت في السباق المحلي الخامس عندما انتزعت هذا الشوط الأول الرئيسي. تعود لتواصل مسيرها بالإنجازات. تهانينا لمالك مرموق
تهانينا لمالك برق، تهانينا لمالك متعب، تهانينا والناموس أيضا لهجني إنتاجي أم الزبار على اقتناء مثل برق، وتهانينا للبرنس جار الله بن محمد بن عقيل مالك برق السابق. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. هذه وهيلة تصل منتزعة الشلفة في الشوط المفتوح، قاطعة مسافة الشوط في 7 دقائق 32 ثانية 17 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لصالح بن حمد بوشريدة على اختطاف وانتزاع شلفة الشوط المفتوح. التهاني والناموس لمحبين هذا الشعار. المركز الثاني ثبوت، قدمت عرض تشكر عليه، قطعت المسافة في 7 دقائق 33 ثانية 9 أجزاء من الثانية. تهاني لمالك ثبوت محمد بن سريع بن محمد بن حطاب الكعبي. تهانينا أيضا لراشد بن بطي الزعبي من قاد ثبوت لهذا الإنجاز. المركز الثاني أو الثالث وصلت فيه شقرة، قطعت المسافة في 7 دقائق شقرة 37 ثانية 40 جزء من الثانية. تهاني والناموس لمالك شقرة سعد بن سعيد الرفادة. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. تتواصل أشواط الرموز. الخنجر الفضي لشوط اللقاء القعدان المفتوح يستعد للانطلاقة. شوط قوي ونتمنى إن شاء الله التوفيق لجميع المشاركين في هذا الشوط الملتهب. وأرحب بزميلي مطلق بن علي العنزي. شكرا محمد بن بريك المري. أيها الإخوة المتابعون مشاهدينا الكرام في كل مكان، أسعد الله مساكم جميعا بكل خير. تحية مسائية شحانية في هذا اليوم المميز، اليوم الخاص باللقاية، يوم الثلاثاء 3 من ديسمبر 2019 ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. أيها الإخوة المتابعون، نقلا حيا مباشرا تتابعون هذا السباق عبر قناة الريان وقنوات الدوري والكاس التي تنقل هذه الأحداث الرياضية المهمة. بداية وقبل أن أخوض الشوط أهني صاحب المركز الأول في شوط الشلفة الماضي بوشريدة الذي خطف الشلفة مع وهيلة التي حققت وفازت بالشوط الرئيسي الأول في مساء هذا اليوم، لتبدأ معركة جديدة من معارك الشحانية، من معارك الناموس، من معارك الانتصار والزعفران. يا سلام، عندنا خنجر مفتوح لمن يفوز بهذا الشوط، بالإضافة إلى سيارة كادلك سكاليد. يا سلام يا سلام، من هو سعيد الحظ اليوم؟ من هو سعيد الحظ اللي بيركب الكادلك اليوم بياخذ الخنجر؟ يا سلام، 5 كيلومترات اليوم، رقص شحاني، أخف الأصايل تتراقص برباعية جميلة اليوم. الله، المركز الأول رقم 4 يا عبد الله العيدة، 4 على النبية على المركز الأول، 4 رقم 4 كرار. والمركز الأول عبد الله بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل مع المركز الأول يقود الأسماء. المركز الثاني كلاس علي بن سالم بن علي بن سعيد آل سفران مع المركز الثاني. المركز الثالث مرحبا بالشعار البرنس على المركز الثالث فتح الخير محمد بن طالب بن محمد بن عقيل آل نابت. هذا هو الشعار البرنس، الشعار الخطير اللي يتواجد بالمركز الثالث. المركز الرابع مرحبا بشعار ملك السيوف ناصر بن عبد الله بن احمد بن عبد الله المسند، اللي مع صابر ينطلق، مع صابر يضمره الشرس راشد بن بطي الزعبي. المركز الخامس المستشار رقم 1. يا له من الرقم الصعب في عالم سباقات الهجن، رقم 1. هذا الرقم اللي يبحث عنه المشاركين، يبحثون عن المركز الأول دائما، عن الرقم 1. هنا رقم 1 المستشار لحمد بن محمد بن حمد الزقيبة المري. هذا النداء الأول متابعينا مشاهدينا الكرام على الهواء مباشرة، نقلا حيا مباشر اليوم
اليوم يوم اللقاية، اليوم يوم الناموس، يوم الانتصار، يوم الرموز. يا الشنجل يا الشنجل يا الشنجل على المركز الأول. كرار سلالة كرار تنطلق بالمركز الأول. عبد الله بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل يترقب الموعد لخطف أحد هذه الرموز اليوم. هذا الشعار اللي أعلن حضوره من سن اللقاية وقال من سن اللقاية وما فوق ستشاهد شعار الشنجل. هذا هو قادم مع المركز الأول. المركز الثاني ينطلق كلاس علي بن سالم بن علي بن سعيد آل سفران مع المركز الثاني مع كلاس أيضا من الأسماء الخطيرة والمرشحة. المركز الثالث فتح الخير. يلا الخير يا بن عقيل، يلا الخير. الخير في خطف الخنجر اليوم فقط، الخير في انتزاع الخنجر في الشوط المفتوح. على المركز الثالث محمد بن طالب بن محمد بن عقيل آل نابت يتابع ويراقبه هنا في هذا المساء. البرنس جار الله يتابع انطلاقة هذا الاسم، يتابع انطلاقة فتح الخير، بينما الراشد بن بط الزعبي يتابع صاحب المركز الرابع صابر بشعار ملك السيوف ناصر بن عبد الله المسند. ناصر المسند اليوم قادم بكل قوة مع صابر وشعار نوضة، شعار نوضة التاريخية البطلة ملكة الأربعة سيوف في موسم واحد. هذا هو صابر بشعارها وبشعار ناصر بن عبد الله المسند. المركز الخامس المستشار، سلالة المستشار حمد بن محمد بن حمد الزقيبة المري. هذا النداء الثاني أعلن للمشاهدين للمشاركين للمضمرين للمتابعين لعشاق الأصالة أننا بدأنا ننعطف مع الكوع الأخير. إلى أين يا بن بريك؟ إلى أين؟ إلى الخنجر، إلى خط النهاية، إلى الخنجر. الخنجر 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 الرقم 4 صعب للغاية. الرقم 4 على المركز الأول كرار. صابر قادم بكل قوة. صابر يا صابر يا صابر. والمستشار شعار الزقيبة خطير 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 خطير. والمركز الأول الله، دخلنا أجواء الكيلومتر الأخير والشنجل صامد وصابر قادم صامدا وصابرا بالمركز الأول. شعار الشنجل عصاته ببطانه حتى هذه اللحظة، عصاته ببطانه، عصاته ببطانه. على المركز الأول يقوده ويضمره راشد بن علي الراية. على المركز الأول الله، أين أنت يا راشد يا بن بط الزعبي؟ أين أنت؟ الخنجر وإلا فلا. الخنجر، هيا أيها المضمرون، هيا إلى الخنجر، إلى الخنجر، إلى الخنجر. الله الله يا كرار، أقلع كرار، راح بالخنجر، راح بالخنجر، راح كرار. كرار الشنجل وعتف وفيت الشنجل. الشنجل عبد الله بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل. يا سلام، خنجر الشوط المفتوح في مهرجان المؤسس مع شعار الشنجل. تهانينا والناموس فوزي كرار والمضمر راشد بن علي الراية المري. تهانينا والناموس. المركز الثاني صابر بشعار ناصر بن عبد الله بن احمد بن عبد الله المسند. المركز الثالث نمبر 1 المستشار حمد بن محمد بن حمد الزقيبة المري. المركز الرابع فتح الخير محمد بن طالب بن محمد بن عقيل آل نابت. المركز الخامس طايش لعلي بن حمد بن علي بن جرحب المري. تهانينا والناموس. تهنئة خاصة للشنجل وشعاره، تهنئة لداعم هذا الشعار محمد بن ناصر الشنجل المري على انتزاع وتحقيق وفوز
كرار عبد الله بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل. هذا الانتصار الموفق اليوم، تهنئة للمضمر سالم بن طويرش الوهيبي، تهانينا والناموس. التوقيت الزمني لحظة وصول كرار إلى خط النهاية 7 دقائق 20 ثانية 92 جزء من الثانية. هذا هو كرار صاحب المركز الأول، عليه الرقم 4 عبد الله بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل، يفوز بالخنجر المفتوح في شوط القعدان الرئيسي 7 دقائق 24 ثانية 21 جزء من الثانية. صاحب المركز الثاني صابر لناصر بن عبد الله بن احمد بن عبد الله المسند، تهانينا والناموس وتهنئه للمضمر راشد بن بط الزعبي الذي قاده في هذا الشوط. المركز الثالث 7 دقائق 24 ثانيه 39 جزء من الثانيه، المستشار حمد بن محمد بن حمد الزقيبة المري، تهانينا والناموس. تهنئة متابعينا مشاهدينا الكرام على الهواء مباشرة لمالك كرار محمد بن ناصر بن الشنجل المري الذي خطف الخنجر في الشوط الرئيسي المفتوح حاضرا في هذا المساء الرئيسي. تهانينا والناموس على انتزاع الخنجر. بسم الله الرحمن الرحيم، وعلى بركة الله دائما وابدا نستعين. متابعينا مشاهدينا الكرام، اسعد الله مساكم وجميع اوقاتكم بكل خير. احييكم وارحب بكم اجمل واطيب تحية، فسلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته من هنا من على أرضية هذا الميدان، ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة، هنا في مهرجان المؤسس على بركة الله وتوفيقه، ينطلق بحفظ من الله ورعايته. الشلفة الفضية للقاية الابكار الأعمانيات، ومن مسافة 5 كيلومترات انطلقت التماس ورهو، إثبات وشواهين، مذيار وجمايل، الشاهينية وغادة وأيضا مذيار. انطلقت هذه الأسماء الكبيرة، انطلقت هذه الشعارات المثيرة بحثا عن التنقيب، بحثا عن التنقيب عن الذهب. الله الله، أتقدم مباشرة مع المركز الأول، أتقدم مع البداية، أتقدم مع المركز الأول. يا أبو سعيد مرحبا بمذيار، تتقدم مذيار هجن السيلية، تتحكم مع المركز الأول، تنطلق على أول الأسماء، لا ترضى إلا بالصدارة، لا ترضى إلا بالقمة. مذيار هجن السيلية المركز الثاني، وصلت أيضا مذيار، تتقدم مذيار على ثاني الأسماء. ناصر بن سالم بن ناصر آل حفيظ المري يقدم لنا مذيار على ثاني الأسماء. المركز الثالث تتقدم إثبات، وصلت إثبات مع المركز الثالث. راشد بن حسام بن راشد بن عبد الله الزعبي يتقدم مع المركز الثالث. المركز الرابع أيضا تصل في هذه اللحظات جمايل، جمايل يا جمايل، جمايل يا جمايل. عبد الله بن علي بن راشد المري يقدم، بن جهيم يقدم لنا جمايل، يتقدم مع جمايل. أبناء الكويت، أبناء دولة الكويت يريدون أن يغادروا بالشلفة الفضية. يا بن جهيم المركز الخامس، وصلت غادة، تتقدم غادة. محمد بن حمد بن خليفة العطية يقدم لنا غادة في هذه اللحظات مع المركز الخامس. هكذا كانت النتيجة متابعينا مشاهدينا الكرام للخمسة المراكز المتقدمة. أعود مع المركز الأول، أعود مع البداية، أعود مع الصدارة. الله يا مذيار، مذيار مع المركز الأول. هجن السيلية تتقدم مع مذيار، تندفع مع مذيار هنا في شوط الشلفة الفضية للعمانيات زايدا BMW. الله
الله الله. المركز الثاني تتقدم مذيار، يتقدم بن حفيظ ناصر بن سالم بن ناصر آل حفيظ المري، ينطلق مع مذيار على ثاني الأسماء. المركز الثالث تصل إثبات هنا في شوط الإثبات، هنا في شوط الإثبات. أثبتوا الوجود، أثبتوا الحضور. الله يا إثبات. راشد بن حزام بن راشد بن عبد الله الزعبي يقدم لنا إثبات، يريد أن يثبت الوجود هنا في الشلفة الفضية. بن جهيم واصل، أبناء دولة الكويت، أبناء دولة الكويت. الله يا جمايل، الله يا جمايل، الله يجملك يا بن جهيم. ينطلق مع المركز الرابع. الله الله. وصلت في هذه اللحظات، وصل بن برقان، وصل بن برقان، وصل بن برقان. يقدم لنا التماس، التماس مع المركز الخامس. محمد بن بخيت بن برقان المري ينطلق مع المركز الخامس مقدما لنا التماس في هذه اللحظات. وايضا وصلت في هذه اللحظات الشاهينية راشد بن حمد بن سالم آل نابت المري. ولكن متابعينا الاعزاء اعود مع المركز الاول، اعود مع هجر السالية، اعود مع مذيار يا ابو سعيد عبد الله بن سعيد العيدة. من يراقب مذيار، من ينطلق مع مذيار. الله يا ابو سعيد. يتقدم مع المركز الاول، يتقدم مع البداية، يتقدم مع الشلفة الفضية. الشلفة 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 لمن؟ الشلفة لمن؟ هجر السالية تتحكم بالمركز الاول، لا زالت في مركز القمة. يتقدم بوسعيد، بوسعيد ينطلق مع المركز الاول. المركز الثاني وصل الزعبي، وصل الزعبي مع اثبات، اثبات مع المركز الثاني. راشد بن حزام، راشد بن حزام بن راشد الزعبي يقدم لنا اثبات، وايضا بن برقان يقدم لنا التماس. الكيلو متر الاخير، الكيلو الخطير، الكيلو المثير، كيلو ما بين العمالقه، كيلو اثبات الوجود، كيلو الزحمه، كيلو اللي ما في رحمه. يتقدم العيده، ينطلق العيده مع مذيار، مع مذيار. ولكن اثبات، اثبات الزعبي، اثبات الزعبي، اثبات الزعبي ينطلق مع المركز الثاني. ولكن مذيار هجر ساليه، هجر ساليه بدون اي اوامر، بدون اي تعليمات. اثبات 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 اثبات. الشلفه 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 الفضيه، الشلفه الفضيه، الشلفه الفضيه. شوط العمانيات اثبات اثبات اثبات. مذيار مذيار مذيار. الزعبي ولا هجر ساليه، هجر ساليه ولا الزعبي، زعبي الزعبي. راشد يا راشد، راشد يا راشد. ولكن اثبات اثبات غيرت وانطلقت مع المركز الاول. الشلفه الشلفه الشلفه. مذيار مذيار. اثبات اثبات. ولكن اثبات. سلام يا الزعبي، سلام سلام يا الزعبي، سلام. تهانينا والناموس لمالك اثبات. راشد بن حزام بن راشد بن عبد الله الزعبي من قدم لنا اثبات هنا في شوط اثبات الوجود. تهانينا والناموس على هذا الفوز والانتصار. المركز الثاني، المركز الثاني مذيار هجر السيلية. المركز الثالث جمايل عبد الله بن علي بن راشد بن جهيم. المركز الرابع غادة محمد بن حمد بن خليفة العطية. المركز الخامس، المركز الخامس الشاهينية راشد بن حمد بن سالم آل نابت المري. إذا متابعينا مشاهدينا الكرام، شوط العمانيات، شوط الشلفة الفضية كان مع إثبات من أثبتت وجودها وأثبتت وجود هذا الشعار، شعار الزعبي. راشد بن حزام بن راشد بن عبد الله الزعبي. التوقيت الزمني 7 دقائق 26 ثانية 58 جزء من الثانية. تهانينا
والناموس على هذا الفوز والانتصار للمركز الثاني. وصلت مذيار هجن سيلية 7 دقائق 27 ثانية 19 جزء من الثانية. تهانينا. والناموس المركز الثالث جمايل عبد الله بن علي بن راشد المري، التوقيت الزمني 7 دقائق 33 ثانية جزءا من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ وبه نستعين، ومنه دوما نطلب التوفيق والسداد والنجاح. مشاهدينا الكرام، متابعينا في كل مكان، أسعد الله مساءكم بكل خير وبركة. تتواصل انطلاقات هذه الأمسية التراثية ورموزها الغالية. نتابع في هذه اللحظات انطلاقة رابع الأشواط، شوط خاص بالقعدان العمانيات والخنجر الفضي ينتظر أحد الأسماء، أحد الشعارات. نتابع هذا الشوط الرئيسي والكل يتابع والعيون تراقب في منافسات ميدان الشحانية ضمن هذا المهرجان، ضمن هذا السباق، سباق المؤسس. أبدأ مع البداية، أبدأ مع هذا الشوط، شوط العمانيات القعدان، شوط الخنجر. أتابع الصدارة، أتابع منادي على أول المراكز هنا بشعار السندباد القطري. يتقدم منادي صالح بن حمد القمرة مع أول المراكز، بينما أتابع ثاني المراكز يصل فولاذ محمد بن علي بن حمد بن قريع يتقدم مع ثاني المراكز، بينما أتابع الشامي. وصل الشامي جابر بن صالح بن علي بن ضرمان يتقدم مع ثالث المراكز. رابع الأسماء الله الوسمي، وصل الوسمي سعد بن مبارك بن محمد البادي النعيمي قادم الوسمي مع رابع المراكز. خامس الأسماء وصل شاهين، وصل شاهين يتقدم شاهين بشعار محمد بن ناصر بن محمد الشنجل القادم في هذه اللحظات. شعار كرار، شعار الشوط المفتوح الخاص بالقعدان. مرحبا بشعار الشنجل وانطلاقاته وتحدياته المثيرة في هذا الموسم، ولكن العودة هناك مع السندباد من بدأ بهذه الرحلة، من انطلق على الصدارة. شعاره المميز، شعار منادي يتقدم على البداية. صالح بن حمد القمرة يتقدم مع منادي على أول المراكز، بينما أتابع الشامي قادم مع ثاني المراكز. جابر بن صالح بن علي بن حمد بن ضرمان القادم مع ثاني الأسماء، بينما أتابع وصول من فولاذ قادم شعار الإمبراطور القادم مع هذه اللحظات. محمد بن علي بن حمد بن قريع يتقدم مع ثالث الأسماء. رابع الأسماء أتابع أيضا هذه اللحظات، أتابع الوسمي وانطلاقة الوسمي مع رابع المراكز. سعد بن مبارك بن محمد البادي النعيمي يتقدم، ينطلق مع رابع المراكز، بينما خامس الأسماء وصل الشنجل، وصل أبو ناصر يقدم شاهين. محمد بن ناصر بن محمد الشنجل قادم يتابع الموقف. الله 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 يا هذه الأسماء، شوط العمانيات، خنجر العمانيات
الله يا هذه الشعارات القوية. ولكن منادي يا بن قمرة، منادي على الصدارة، ينطلق في البداية، يقود هذه الأسماء، يتابع هذا الاندفاع الممتاز على الصدارة. هنا بشعار السندباد صالح بن حمد القمرة يتقدم، ينطلق منادي مع شوط الخنجر، حافظ على هذه الصدارة. ولكن نرى الأسماء قادمة. وصل الشامي جابر بن صالح بن علي بن ضرمان الله قادم مع هذه اللحظات. وهنا بن قريع مع فولاذ قادم مع ثالث الأسماء محمد بن علي بن حمد بن قريع يتقدم مع فولاذ. الله يا القادم، وتابع اسمه قادم. وصل الوسمي سعد بن مبارك بن محمد البادي النعيمي يتقدم في هذه اللحظات. الشنجل هناك قادم مع شاهين محمد بن ناصر بن محمد الشنجل. الأسماء قادمة، وتابع الشعارات. الله يا التحديات، وتابع التحركات. الله، ولكن العودة بدأنا بالاقتراب ومنادي على الصدارة، منادي في البداية. الله يا الخنجر، الله يا الشوط الرئيسي، شوط الأحمانيات. غادر منادي، غادر السندباد القطري بناموس هذا الشوط. بسم الله ما شاء الله. الله لافتة 1200 السندباد يغادر بناموس هذا الشوط، يغادر مع منادي صالح بن حمد القمرة مع البداية والصدارة. الله، منادي يا المحمداني، الله على هذا الأداء والانطلاق الممتاز. ولكن وصل الوسمي سعد بن مبارك بن محمد البادي النعيمي يشكل الخطر القادم مع ثاني المراكز. وهناك وصل طرق مسفر بن محمد بن مسفر بن محميد يصل، والشنجل قادم يقدم شاهين محمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل. ولكن الله، منادي مع الخنجر الوسمي قادم. وهناك وتابع وصول من طرق القادم مع ثالث المراكز. ولكن خلاص يا المحمداني، خلاص يا السندباد، قفل على هذا الشوط. هنا مع منادي خنجر القعدان العمانيات يذهب مع شعار السندباد القطري مع شعار القمرة. الله على هذا الأداء، على هذا الانطلاق الممتاز. نتابع منادي يخطف الناموس، يخطف خنجر القعدان العمانيات مع السندباد. صالح بن حمد القمرة ينتصر في هذا الشوط، يخطف الناموس الغالي خنجر العمانيات القعدان مع منادي. تهانينا والناموس لصالح بن حمد القمرة على هذا الفوز والانتصار. ثاني المراكز وصل الوسمي لسعد بن مبارك بن محمد البادي النعيمي. وثالث المراكز كان الوصول من شاهين لمحمد بن ناصر بن محمد الشنجل. رابع المراكز وصل مشاهدينا الكرام طرق لمسفر بن محمد بن مسفر بن محميد الجربوعي. وخامس المراكز كان الوصول من فولاذ محمد بن علي بن حمد بن قريع. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا متابعينا الكرام. تابعنا منادي من قام الشوط راس وانهى هذا الشوط راس ليخطف خنجر القعدان العمانيات. تهانينا والناموس للسندباد القطري من حضر ايضا مع هذا الشوط، شوط العمانيات القعدان، واختطف هذا الناموس الغالي والخنجر الغالي. هنا نتابع منادي ولحظة وصول الى خط النهاية 7 دقائق 22 ثانية 94 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لصالح بن حمد القمرة على هذا الفوز والانتصار. والثانية للمضمر
المحمداني من قدم لنا منادي في هذا الشوط، بينما وصل في ثاني المراكز الوسمي ب7 دقائق 26 ثانية 90 جزء من الثانية الوسمي المملوك لسعد بن مبارك بن محمد البادي النحيمي. ثالث المراكز كان الوصول من طرق، وصل ب7 دقائق 29 ثانية 85 جزء من الثانية الثانية لمسفر بن محمد بن مسفر بن محميد الجربوعي. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم، مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. رحب بكم أجمل ترحيب بهذه الانطلاقات المتواصلة، بهذه الأمسية التراثية المميزة التي انطلقت في هذا المساء وبهذا التحدي برابع أيام هذا المهرجان الكبير والكرنفال المميز، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. انطلاقة الشوط الخامس لفئة اللقاية بكار الإنتاج ينطلق من مسافة 5 كيلومترات. هنالك شلفة فضية بالانتظار، وسيارة BMW X5 تنتظر احدى هذه الاسماء والشعارات الكبيرة التي تتواجد باحثة عن هذا الرمز الغالي، باحثة عن هذا الناموس والانتصار في هذا المسار. نتابع هذه الاسماء، نتابع هذه الشعارات المميزة التي تتواجد في هذا التحدي الكبير. نبدأ بعد المراكز، نبدأ مع البداية ومع الاسماء الكبيرة. تتواجد مصادر لصالح بن حمد القمرة، راعي ايضا هنا رمز في الشوط الماضي، محقق الرمز مع منادي في شوط اللقاية القعدان العمانيات، يصل مع مصادر صالح بن حمد القمرة. يتابع هذا التحدي باحثا عن الشلفة الفضية والرمز الثاني برصيده في هذا المساء. نتابع المركز الثاني القادم الظبي مسفر بن علي بن مسفر بن سفران المري، يتقدم مشاركا منطلقا في مسار انطلاقة الظبي. بينما المركز الرابع أتابع الصيدلية بشعار صالح بن حمد بن صالح بشريده العذبة، يتواجد مشاركا شعار هيلة صاحبة الشلفة الفضية بأول أشواط هذا المساء، يتقدم مشاركا بتواجد الصيدلية. بينما المركز الرابع وصلت هنا انخوة لمحمد بن ناصر بن محمد الشنجل، يتقدم متواجد في هذا التحدي، متواجد في معركة هذا الشوط. ايضا هذا الشعار يبحث له عن رمز اخر في هذا المساء. بينما المركز الخامس نتابع القادمة فوز او القادمة اركان لمحمد بن سعد بن محمد بن سالم ال سعد، يتقدم مشاركا مع اركان. واحد اركان هذه المنافسة تتواجد في هذا التحدي الكبير وبهذه المنافسة المميزة. هذه النتيجة للخمس الاسماء الكبيرة، للخمس الاسماء التي تسيطر وتنطلق في موقع التحدي، في موقع المنافسة، في موقع النزاع والصراع من اجل الشلفة الفضية ومن اجل الناموس والانتصار. نتابع هنا الاسماء، نتابع هذه الشعارات الكبيرة التي لها صولات وجولات في هذا العالم الساحر. نعود مع البداية والصراع المقدمة بن سفران حاملا الرقم 1 مع الظبي التي بدأت تتسلل إلى المركز الأول. مسفر بن علي بن سفران يتقدم بالصدارة، يتسلل إلى صدارة هذا الشوط، ولكن بشريدة غادم الصيدلية الباحثة عن الشلفة الثانية برصيد الشعار. بشريدة يتقدم صالح بن حمد بشريدة. بينما هنا الشنجل بدأ يتقدم، بدأ ينطلق في موقع
أوضاع التحدي والمنافسة معا خوى القادمة والحاضرة أعرفها جيدا. أحدى أسماء هنا الأسماء القوية نخوة مع صدارة تتسلل بالشعار محمد بن ناصر بن محمد الشنجل. نتابع هذا التسلل، نتابع هذا الحضور المميز واللامع من هذا الشعار العملاق الذي يتواصل في مسار هذا الشوط. الشلفة يا الشنجل، الشلفة بالانتظار، الشلفة. ولكن نتابع الأسماء القوية التي تشارك في هذا التحدي الكبير القادم. أركان محمد بن سعد بن محمد بن سالم بن سعد على المركز الثاني، ولكن ربشة قادمة وبن جرحب بأول نداء يتقدم يتسلل رويدا مع ربشة التي انطلقت مباشرة مع المركز الثاني. فهد بن محمد بن علي بن جرحب المري. هناك أركان على المركز الثالث تتقدم بالشعار محمد بن سعد بن محمد بن سعد هنا يتقدم على المركز الثالث. ورابعا مصادر القمرة يتقدم صالح بن حمد القمرة. هنا الشعار السندباد القطري مشارك في هذا التحدي. بينما المركز الخامس وتابع كسب قادم لعبد الله بن علي بن جهيم المري بأمال وطموحات أبناء ميدان الشهيد. يتقدم باحثا عن الشلفة الفضية، باحث عن هذا الإنجاز التاريخي. هذه نتيجة للخمس المراكز الأولى، للخمس الأسماء المميزة. ولكن حجاب نخوة مع البداية تنفرد في مقدمة هذا الشوط. محمد بن ناصر بن محمد الشنجل يتقدم يتابع هذا التحدي مع الكلمة الأخير. يلا يا راشد، يلا يا راشد. الشلفة بالانتظار، ولكن أهالي ميدان الشهيد قادمين حاضرين من أجل المنافسة، متواجدين في هذا المهرجان المميز، مشاركين مع كسب على المركز الثاني. عبد الله بن علي بن راشد بن جهيم المري يتحرك، يريد أن يكسب الناموس، يريد يظفر الشلفة. ولكن نعود مع نخوة الشنجل مع البداية. محمد بن ناصر بن محمد الشنجل، ولكن كسب قادمة تريد أن تكسب هذه الشلفة الغالية. عبد الله بن علي بن جهيم المري، ولكن القادم طالب بن شريان المري مع الواعية. أهالي الكويت قادمين حاضرين مشاركين في هذه المنافسة. ترهون على المركز الرابع قادم حسام بن زيد بن محمد بن نديلة، قادم مع هذا التحدي، قادم مع هذه المعركة. أهالي الكويت مع المركز الأول والثاني بن شريان وبن جهيم الواعية وكسب، وترهون على المركز الثالث. ولكن اللحظات الأخيرة ولعت المنافسة. الشلفة الفضية بالانتظار، كسب مع اللحظات الأخيرة الواعية، ولكن ترهون راعي الوعد قادم، ولكن بجهيم ما زال صامت. كسب وترهون، ولكن كسب هنا أهالي ميدان الشهيد يكسبون الشلفة الفضية. تهانينا والناموس لعبد الله بن علي بن جهيم المري على فوز الكسب وتحقيق للشلفة الفضية. وسلام لأهالي ميدان الشهيد. المركز الثاني ترونه لحسام بن زيد بن محمد بن محسن آل بحيح. المركز الثالث الواعية لطالب بن شريان بن محمد المري. المركز الرابع نخوة لمحمد بن ناصر الشنجل. المركز الخامس مصادر لصالح بن حمد القمرة. هكذا مشاهدينا الكرام مستمعينا الافاضل تابعتم معنا المنافسة والتحدي في شوط اللقاء الابكار والشلفة الفضية للانتاج. فكانت المعركة طاحنة، واهالي ميدان الكويت مشاركين في فرحة هذا المهرجان الكبير، مهرجان المؤسس. لابد ان ننتزع لنا رمز غاليا باشواط هذه الامسية التراثية المميزة. بن جهيم ينتزع الناموس. وسلام للكويت، سلام. 7 دقائق 27 ثانية 81 جزءا من الثانية. تايو الناموس لعبد الله بن علي بن راشد بن جهيم المري على فوز كسب وانتزاعها للشلفة الفضية. المركز الثاني ترهونة 7 دقائق 27 ثانية 93 جزءا من الثانية. تايو الناموس لحسام بن زيد بن محمد بن محسن آل بحيح المري على فوز ترهونة في المركز الثاني. المركز الثالث ايضا اهالي الكويت مع الواعية 7 دقائق 28 ثانية 47 جزء
انتهازا من الثانية. تهاني والناموس للطالب بن شريان بن محمد المري على فوز الواعية في المركز الثالث. تهانينا والناموس لجميع الفائزين، وتهانينا لعبد الله بن علي بن راشد بن جيم المري راعي كسب من حقق الشلفة الفضية للإنتاج. تهانينا والناموس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الأخوة مشاهدينا ومتابعينا الكرام. انطلق هذا الشوط، والشوط السادس هو شوط الخنجر الفضي. شوط الخنجر الفضي للقعدان اللقاية الإنتاج، شوط الإنتاج والمنتجين والخنجر الفضي زائدا تويوتا ستيشن جيكسار للفائز بالمركز الأول هنا في هذا الشوط. واندفاعة الإنتاج، شوط الانتاج والمنتجين. نتابع واياكم هذه اللحظات وانطلاقة هذا الشوط وهذه الاسماء الكبيرة. ايضا هنا نتابع المقدمة والصدارة، نتابع المركز الاول مع الشبل لعبيد بن راشد بن سالم السنيد المري هنا في مقدمة الشوط. شعار بن حبيبة اللي على المركز الاول، بينما النقلة على المركز الثاني مع المرمر لعبد الله بن راشد بن محمد الزقيبة على المركز الثاني. والمركز الثالث نتابع القدوم من غياض خالد بن محمد بن خالد العطية على المركز الثالث. المركز الرابع مشرف لمحمد بن طالب بن محمد بن عقيل النابت على المركز الرابع. والمركز الخامس نتابع مهاوش لحمد بن جار الله بن علي بن حسين البريدي. يا سلام يا هذا الشوط وشوط الخنجر الفضي. الله يا هذه التحديات والتنافس هنا في هذا الشوط، شوط الخنجر الفضي. نتابع هذه الأسماء، نتابع التحديات، نتابع التنافس الشيق. شوط يحمل العديد من الأسماء والإثارة هنا مع هذه النخبة من القعدان اللقاية الإنتاج. يا سلام يا هذا الشوط واندفاعة هذا الشوط. نتابع غياض بدأ يغير من مركز إلى مركز إلى مقدمة الشوط مباشرة. يا سلام يا غياض. خالد بن محمد بن خالد بن عبد الله العطية على المركز الأول على المقدمة نتابع غياض. يا سلام يا غياض. بينما المركز الثاني الشبل على المركز الثاني لعبيد بن راشد بن سالم السنيد المري على المركز الثاني في هذه اللحظات. بينما المركز الثالث نتابع المرمر على المركز الثالث لعبد الله بن راشد بن محمد الزقيبة. يا سلام يا هذا الشوط، شوط الخنجر الفضي، شوط الخنجر الفضي للإنتاج والمنتجين. المركز الرابع أول ندى للواعي لعبد الهادي بن ناصر بن محمد بن شابل المري مع المركز الرابع. والمركز الخامس نتابع الواعي أو مهاوش اللي على المركز الخامس اللي حمد بن جار الله بن علي بن حسين البريدي. نتابع وإياكم في هذه اللحظات هذا الشوط ويحمل العديد من المنافسات القوية هنا مع الإنتاج والمنتجين. الله يا غياض على المقدمة وعلى الصدارة مندفع هنا. نتابع انطلاقته. بينما الشبل في الوصافة، الشبل قادم مع المركز الثاني هنا في هذه اللحظات باندفاعته. ولكن نتابع الثنائي على المقدمة من غياض لمالكه خالد بن محمد بن خالد العطية على المركز الأول على المقدمة. بينما المركز الثاني الشبل لعبيد بن راشد بن سالم السنيد المري مع المركز الثاني. والمركز الثالث المرمر لعبد الله بن راشد الزقيبة. المركز الرابع نتابع في هذه اللحظات الواعي لعبد الهادي بن ناصر بن محمد بن شابل المري مع المركز الرابع. المركز الخامس المنافسة مع مهاوش لحمد بن جار الله بن علي بن حسين البريدي. نتابع وإياكم هذا التنافس، نتابع هذه الأسماء المنطلقة. يا سلام. ولكن نعود إلى المقدمة، وإن سألتونا عن الموقع فنحن مع بوابة الكيلوين المتر الأخيرة، بوابة الكيلوين على الخنجر الفضي، خنجر الإنتاج
الانتاج. الله يا غياض، غياض على المقدمة وعلى الصدارة. هنا نتابع في هذه اللحظات في مقدمة الشوط بقيادة خالد بن محمد بن خالد بن عبد الله العطية. على المركز الثاني الشبل عبيد بن راشد بن سالم السنيد المري مع المركز الثاني. ويلا يا بن حبيبة مع المركز الثاني. المركز الثالث شوفوا الشعار القادم، شوفوا القدوم من ايضا اللي وصل مشرف قادم يشكل الخطر الاكبر. يلا يا البرنس، يلا يا محمد يا بن طالب يا بن عقيل. هنا مع المركز الرابع او الثالث، بينما المركز الرابع الوصول من هياض حمد بن سعيد بن محمد بن مهيرة قادم هنا في هذه اللحظات. المركز وكيلو ونصف الكيلو على الخنجر. يا سلام يا هذا الشوط. بينما المركز الخامس نتابع بن شابل مع الواعي. يا سلام، نعود الى غياض يا غياض مع المقدمة مع الصدارة. نتابع غياض مع المركز الاول. الله يا الخنجر 1200 خنجر الانتاج، ناموسه عن ناموسين. يا سلام على هذا الاداء والتميز مع المقدمة. غياض والشبل غياض والشبل. يا سلام مع هذا التنافس. بينما المركز ايضا شوفوا اللي قادم وصول ايضا من بن مهيرة مع هياض حمد بن سعيد بن محمد بن مهيرة المري. والواعي ايضا قادم لعبد الهادي بن ناصر بن محمد بن شابل. يا سلام، ويا كمبيوتر الشحنية عطنا المركز الخامس في هذه اللحظات. نتابع هناك ايضا وصول من مشرف لمحمد بن طالب بن عقيل النابت. الله يا بن عقيل قادم الله. ولكن نعود الى المقدمة، نعود الى المعركة، معركة الخنجر مع 600 متر الاخيرة. غياض الشبل وغياض. ولكن ايضا مشرف قادم يا بن عقيل يا جار الله. يا سلام، غياض الشبل مشرف قادم يبغي خنجر الانتاج. ولكن الله يا سلام عليكم يا ايضا يا العقيل مع هذا الاداء. ولكن غياض لخالد بن محمد بن خالد العطية. ولكن شوفوا مشرف قادم بكل قوة ولكن غياض مشرف. خنجر الانتاج مع مشرف. سلام يا بن عقيل، سلام يا البرنس على هذا الناموس الغالي. وانتزع الخنجر. تهانينا للوالد محمد بن طالب بن عقيل لانتزاع مشرف لخنجر الانتاج. تهانينا والناموس على هذا الفوز وساعة الوصول الى خط النهاية معلن الفوز والناموس. بينما المركز الثاني وصل غياض لخالد بن محمد بن خالد بن عبد الله العطية. بينما المركز الثالث الشبل عبيد بن راشد بن سالم السنيد المري. المركز الرابع هياض لحمد بن سعيد بن محمد بن مهيرة المري. المركز الخامس الواعي لعبد الهادي بن ناصر بن محمد بن شابل المري. شاهدنا هذا الشوط، شاهدنا شوط الخنجر، شاهدنا مشرف اللي انتزع الناموس بكل فوز وجدارة واستحقاق. وكانت نهاية قوية مع أيضا الخنجر الفضي. سلام عليكم يا العقيل، لسالم ولحمد ولأيضا جار الله. تهانينا والناموس أيضا على هذا الفوز المستحق. تهانينا. شاهدوا معنا هذا الوصول إلى خط النهاية. هنا نتابع مشرف وتوقيته 7 دقائق 30 ثانية بدون أجزاء من الثانية. تهانينا أيضا لمحمد بن طالب بن عقيل النابت على فوز مشرف في هذا الشوط وانتزاع لخنجر هذا الشوط. المركز الثاني وصل غياض توقيته الزمني 7 دقائق 30 ثانية 16 جزء من الثانية. تهانينا أيضا لخالد بن محمد بن خالد بن عبد الله العطية. بينما وصل على المركز الثالث الشبل توقيته 7 دقائق 34 ثانية 43 جزء من الثانية. تهانينا لعبيد بن راشد بن سالم السنيد المري. مرحبا
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وعليه نتوكل، ومنه دائما وابدا نطلب السداد والتوفيق يا رب العالمين. حفلنا الكريم نرحب بكم اجمعين في هذا المهرجان الغالي، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. لنبدا معكم وبحضراتكم مع هذا الملتقى الاخوي الخليجي الجميل، مع تحديات ومنافسات الشعارات ابناء القبائل، مع انطلاقات السن اللقاية. لنبدأ مع شوط جديد بتحدياته المثيرة، بانطلاقاته الرائعة. شوطنا السابع الذي نتابع به الأسماء الكبيرة الحاضرة والمثيرة بتحديات وانطلاقات ومنافسات سن اللقاية مع فئات العمانيات. مسافتنا 5 كيلومترات. لنبدأ بالنداء مع الأسماء الخمسة. الأولى المتقدمة مرسد يا بن دلموك. جائزة هذا الشوط مرسد لمن يفوز ويحظى بالمركز الأول. لنتابع معكم على الصدارة والمقدمة. جبارة على المركز الأول، جبارة على البداية، أو هنالك حدث على المركز الأول. حمد بن فرج بن دلموك المري من يمتلك حدث مع انطلاقة المقدمة. المركز الثاني التقدم من فنون سعد بن محمد بن سالم بن جهويل على المركز الثاني. المركز الثالث شعار المحترف يقدم لنا انطلاقة وتواجد هذا الشعار على المركز الثاني. جبار السعيد بن بن سعيد آل ابو سعيد الخيارين. المركز الرابع وصل شعار البطل وصل بن جبران مقدما لنا انطلاقة شكالة سالم بن جابر محسن بن جبران المري. النقلة إلى المركز الخامس. التقدم مشاهدينا الكرام من الحذرة راشد بن مبارك بن حسين الجربوع المري مع بالعرج وشعاره الحاضر والمنطلق على المركز الخامس. مع شوط العمانيات مع تحديات هذه الشعارات المنطلقة خلف الخمس. أرى وأتابع أسماء قادمة واصلة لا محالة في مسيرة وتحديات هذه الانطلاقة الفعالة بالقوة والتحديات المستمرة من شعارات أبناء القبائل، من شعارات أبناء دول مجلس التعاون. فمرحبا بالجميع، مرحبا بالضيوف الأعزاء في بلادهم الثاني، في بلاد تميم الميز. مرحبا بالجميع. لنبدأ بحضراتكم إلى المقدمة. لنعود إلى حدث على المركز الأول، حدث على البداية، حدث على المقدمة. حديث جميع أيضا الملاك والمضمرين هو كلمة الناموس، هذه الكلمة الغالية التي يبحث عنها كل مضمر وكل مالك. وحدث بن دلموك على البداية والصدارة، وعلى المقدمة شعار جبارة يقدم لنا الإثارة بتحديات على البداية وعلى المركز الأول مع انطلاقة حدث ومع تواجد حدث على المركز الأول. حمد بن فرج بن دلموك من يمتلك حدث يتابعها علي بعملية التضمير. المركز الثاني التقدم مشاهدينا الكرام من قبل جبار السعيد بن غانم آل ابو سعيد الخيارين. يقدم لنا جبارة المرافقة للإثارة بالتحديات مع المحترف من يقدم لنا انطلاقة شعاره. المركز الثالث التقدم من شعار بن جبران يقدم لنا البطل الانطلاق البطل من قبل قدوم شكالة لسالم بن جابر بن محسن بن جبران المري. والمركز الرابع رابعا نتابع هذا التقدم من حاملة الرقم 4 وصلت مذيار، تقدمت مذيار ليبدأ أيضا التحدي ما بين الشعارات ليصل شعار محمد بن فاران بن عتيق بن قريح المري مع المركز الرابع. المركز الخامس القدوم من شعار بالعرج مع انطلاقة الحذرة راشد بن مبارك بن حسين الجربوع المري. وهنالك الأسماء القادمة، الأسماء الواصلة، شعارات قادمة. بدأت الشعارات تلتحم ببعضها البعض لتبدأ القوة والتحديات ما بين هذه الأسماء. الله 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 الله. اختلط
الحابل بالنابل ما بين الأسماء في المقدمة، ما بين الأسماء في البداية. المرسس يبحثون المضمرين عن اختطاف المرسس، عن اختطاف السيارة، عن اختطاف النقطة الثمينة في هذا المهرجان. بالعرج بدأ شعاره، تتلاطم أمواج على البداية وعلى المقدمة مع الحذر على المركز الأول، المركز الثاني. التقدم من دمعة عبد الله بن ناصر الخميس السليدي من الأسماء المرشحة، ولكن وصل المبتكر. تقدم الشعار الأول ندى مع انطلاق الترتيب حمد بن علي بن صالح بن جرحب المري، وعنده ترتيب راعي ترتيب مع انطلاق الشعار المبتكر على البداية والمقدمة ليغير مجريات الشوط، ليقدم لنا انطلاقة البداية. لكن دمعة وهنالك ايضا القدوم من الغسيل محمد بن سريع بن محمد بن حطاب الكعبي يقدم لنا انطلاقة شعاره من غير مجريات الشوط، قدم لنا الانطلاق الجميل مع البداية مع المقدمة والصدارة ومع انطلاقة الغسيل. الله يا الغسيل غازرت الناموس، غازرت السيارة، غازرت الزعفران بانطلاقتها باندفاعاتها مع الصدارة. ما شاء الله تبارك الرحمن على هذا الانطلاق الجميل، الانفراد المميز، الانفراد الرائع مع ناموس هذا الشوط، خاطفة أول المراكز، خاطفة المقدمة، محققة هذا الناموس المميز، هذا الناموس الغالي، هذا الناموس الجميل، خاطفة المرسس. الله يا الغسيل والكعبي راعي الغسيل يقدم لنا شعاره على البداية والمقدمة. 10 على 10 يا الكعبي، 10 على 10 يا الكعبي مع انطلاقة أول مراكز. سعيد بن بطي من يتابعها بعملية التضمير، من يقدم لنا هذا الرجل السعيد انطلاقات وتحديات دائما وابدا، يقدم لنا النوعيات النادرة. الثاني والتبريكات لمالك الغسيل، خاطفة المرسس، خاطفة المركز الأول. سلام يا الغسيل، سلام يا بن بطي، سلام يا الكعبي، سلام على هذا الفوز المستحق. محمد بن سريع بن محمد بن حطاب الكعبي المركز الثاني، وصل شعار العطية على المركز الثاني مع انطلاقة وتقدم صملة لعبد الله بن علي بن عبد الله العطية. المركز الثالث كان الوصول من قبل ترتيب حمد بن علي بن صالح بن جرحب المركز الرابع. وصلت مشاهدينا الكرام جبارة سعيد بن غانم بن سعيد البصير الخيري المركز الخامس. خامسا كان الوصول من قبل دمعة لعبد الله بن ناصر بن خميس السنيدي، التوقيت زمن 7 دقائق 24:45 الزمن الثانية. هذا هو توقيت الغسيل. الثالث كان محمد بن سريع محمد بن حطاب الكعبي، والثاني سعيد بن بطي الزعبي على هذا الفوز المستحق. المركز الثاني كان الوصول من قبل صملة، توقيتها الزمن 7 دقائق 26:77 الزمن الثانية. التهاني والتبريكات نزفها لعبد الله بن علي بن عبد الله العطية المركز الثالث. كان الوصول مشاهدينا الكرام من قبل ترتيب 7 دقائق 29:16 جزء من الثانية. التهاني والتبريكات نزفها لمالك ترتيب حمد بن علي بن صالح بن جرحب المر. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا ومتابعينا الكرام، أسعد الله مساءكم بكل خير وبركة من هنا من ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجنة العربية الأصيلة، مع انطلاقة هذا المهرجان، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. تتواصل التحديات من خلال هذا النقل الحي والمباشر عبر قناة الريان الفضائية. نتابع انطلاقات هذا اليوم الخاصة لسن اللقاية. ينطلق الشوط الثامن وهو شوط خاص للقعدان، وجائزة هذا الشوط سيارة تنتظر الفائز بالمركز الأول. نتابع أول المراكز وأول التحديات في هذا الانطلاق الكبير
ولهذا الحضور المميز عارف للسيد عبد الرحمن بن سعيد بن حمد المري على أول المراكز. بينما النقلة مباشرة إلى المركز الثاني نتابع القادم والمنطلق مشاهدينا الكرام مع المركز الثاني. الوصول في هذه اللحظات مضيوف للسيد سهيل بن هادي بن علي بن حفار المري يتواجد في المركز الثاني. بينما ننتقل مباشرة لنتابع المركز الثالث سراب لمحمد بن زيد بن علي بن ديله المري يتواجد في هذا الموقع ويقدم لنا سراب في المركز الثالث. ناخذ المركز الرابع حاضر يحضر في هذه اللحظات في المركز الرابع بشعار الزعبي علي بن محمد بن عبد الله الزعبي على مستوى المركز الرابع. بينما المركز الخامس يتدخل الشعار البرشلوني القادم بتحديات عابر سالم بن عنزاب خاتم النعيم يحتل المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام في تحديات أشواط العمانيات، تحديات ميدان التحدي. ونعود مباشرة إلى الصدارة ونتابع عارف يعرف درب الناموس جيدا. شعار عبد الرحمن بن سعيد بن حمد المري يتقدم على أول المراكز ويتواجد في الكادر الأعلى عبر قناة الريان الفضائية. بينما المركز الثاني يتقدم مضيوف سهيل بن هادي بن علي بن حفار المري يتواجد مع المركز الثاني. بينما المركز الثالث الوصول من قبل حاضر لعلي بن محمد بن عبد الله الزعبي. بينما المركز الرابع رابع التحديات عابر سالم بن عنزاب بن خاتم النعيمي يتواجد في المركز الرابع. ناخذ المركز الخامس لنتابع سراب محمد بن زيد بن علي بن ديله المري على خامس المراكز. هذه النتيجة مشاهدي الأعزاء والأمور لا زالت حتى هذه اللحظات لا زالت مع المقدمة مع عارف على البداية. عارف ينطلق في المركز الأول لعبد الرحمن بن سعيد بن حمد المري يتواجد في الصدارة، يتواجد في عمق التحدي والإثارة مع هذا الانطلاق الكبير. ولكن المركز الثاني حاضر علي بن محمد بن عبد الله الزعبي يتواجد مع حاضر على ثاني المراكز. المركز الثالث مداهم. وهنا ايضا مشاهدينا الاعزاء عابر لسالم بن عنزاب خاتم النعيمي يتواجد في المركز الثالث. المركز الرابع رابع التحديات مضيوف سهيل بن هادي بن علي بن حفار المري يتواجد لشعار بن حفار في المركز الرابع يقدم مضيوف في هذا التحدي الكبير. بينما المركز الخامس الوصول والتقدم في هذه اللحظات من هداج لسالم بن عبد العزيز بن سالم بن عبد العزيز المري يتواجد في المركز الخامس. وأرى أسماء وشعارات كبيرة في هذا العالم الساحر، أسماء قوية قادمة مشاهدين الأعزاء. ولكن نعود إلى الصدارة لنتابع الأمور، لنتابع السيطرة مع عارف على الصدارة، عارف على البداية. عبد الرحمن بن سعيد بن حمد المري على المقدمة يقدم عارف في هذا الانطلاق الكبير وفي هذا الحضور المميز في أشواط العمانيات. إذا مشاهدينا الأعزاء عارف على البداية، ولكن القادم حاضر يحضر بشعار الزعبي علي بن محمد بن عبد الله الزعبي يتواجد مع ثاني المراكز. بينما المركز الثالث ديروا بالكم من عابر سالم بن عنزاب خاتم النعيمي الشعار البرشلوني يتواجد مع ثالث المراكز. المركز الرابع هداج لسالم بن عبد العزيز بن سالم بن عبد العزيز المري. وخامس المراكز اول نداء مشاهدي الاعزاء لغازي فهد بن سعيد بن محمد ال ابو سعيد الخيارين يتواجد في المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الاعزاء ونعود الى المقدمة لنتابع التحدي. الامور لا زالت مع عارف على الصدارة. نواصل على هذا المشوار، سوف ينتزع المركز الأول ويحقق هذا الإنجاز الكبير. هذا هو عارف مشاهدينا الأعزاء عبد الرحمن بن سعيد بن حمد المري يتواجد في المركز الأول. ولكن القادم الله يا القادم نتابع الوصول الكبير وحضور غازي فهد بن سعيد بن محمد ال ابو سعيد الخيارين يتواجد مع ثاني المراكز. غير في هذه اللحظة
ولكن شعار العاض القادم بتحدياته، القادم بانطلاقاته الكبيرة، ولكن نعود إلى الصدارة. الله يا غازي، غزا الفوز والناموس، غزا السيارة في أشواط العمانيات، ولكن القادم بكل قوة. نتابع الوصول من قبل رعد، حمد بن صغير بن حمد العويسي في المركز الثاني. المركز الثالث يتدخل شعار بالعرج، قادم محاضر عبد الله بن صالح بن سعيد الجربوع المري. بينما المركز الرابع الوصول المميز من صوغان تراحيب بن حمد بن تراحيب بن نايفة الهاجر، يقتحم المراكز الخمسة الأولى ويغير مباشرة إلى المركز الأول. حشيف المركز الخامس حمد بن محمد بن جابر العاض المري. ولكن نعود، الله يا بن نايفة، الله يا بن نايفة على هذا الأداء المميز. صوغان على البداية، صوغان مشاهدين الأعزاء ينطلق بالناموس بالفوز والانتصار. تراحيب بن حمد بن تراحيب بن نايفة الهاجري هاجر بالناموس، هاجر بالفوز. هذا هو صوغان مشاهدين الاعزاء، ينتزع الفوز، ينتزع الناموس المميز. سلام يا بن نايفة، سلام يا تراحيب بن حمد بن تراحيب بن نايفة الهاجري. سلام على اداء صوغان، يحضر صوغان في هذا المهرجان الكبير ويحقق المركز الاول وينتزع الناموس المميز. تهانينا لتراحيب بن حمد بن تراحيب بن نايفة الهاجري على هذا الفوز والابداع الجميل. المركز الثاني رعد لحمد بن صغير بن حمد العويسي. المركز الثالث حاضر لعبد الله بن صالح بن سعيد الجربوع المري. المركز الرابع جاء في حشيم لحمد بن محمد بن جابر العاضل المري. المركز الخامس جاء في مشاهدينا الكرام فجاج لفرا بن عتيق بن محمد آل بريد المري. إذا مشاهدي الأعزاء شوط مثير حمل التحدي والإثارة إلى الأمتار الأخيرة. حضر في هذا الشوط شعار بن نايفة تراحيب بن حمد بن تراحيب بن نايفة الهاجري، ينتزع المركز الأول ويحقق هذا الفوز مع صوغان. التوقيت الزمني 7 دقائق 30 ثانية 47 جزء من الثانية هو توقيت صوغان صاحب المركز الأول وصاحب كلمة الناموس. المركز الثاني جاء في مشاهدينا الكرام رعد لحمد بن صغير بن حمد العويسي 7 دقائق 32 ثانية و59 جزء من الثانية تهانينا والناموس. بينما المركز الثالث حاضر لعبد الله بن صالح بن سعيد الجربوع المري والتوقيت الزمني 7 دقائق 32 ثانية 81 جزء من الثانية تهانينا والناموس لجميع الفائزين. بسم الله نبدأ وعلى بركة الله نستعين. مشاهدينا الكرام نحييكم بتحية الإسلام، فسلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. نحييكم مع انطلاقة أخرى من انطلاقاتنا في هذا المساء على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن، ضمن انطلاقة مهرجان المؤسس طيب الله ثراه. ينطلق ويعلن مشاهدينا الكرام 9 أشواطنا في هذه الأمسية المميزة. شوط يخص اللقاية الابكار، المسافة 5 كيلومترات، والجائزة نيسان بترول ستيشن اكسي مقدم لصاحب المركز الأول. تمنياتنا بالتوفيق لكل الشعارات وكل الأسماء المندفعة في هذا الشوط على مدى 5 كيلومتر. نتابع مع حضراتكم هذه الانطلاقة. نبدأ مباشرة مع مقدمة الشوط مع تقدم الريم في المركز الأول ناصر بن محمد بن ناصر آل بريد المري الذي يقدم الريم في مقدمة هذا الشوط مع هذا الاندفاع الجميل. تلتها على المركز الثاني أو تابع التواجد من فخر غليفص بن علي بن غليفص الشامل العجمي يتقدم على مستوى المركز الثاني. أما في ثالث المراكز وصلت مودة في هذه اللحظة عبد الله بن حمد بن علي بن حمد
محمد العطية يتقدم مع مودة على المركز الثالث. المركز الرابع تتقدم قزوين سعيد بن محمد بن سعيد بن نابت مع رابع المراكز. وفي المركز الخامس شعار البرنس يتواجد مع تحديات عز مع المركز الخامس. محمد بن طالب بن عقيل يتقدم في مستوى المركز الخامس. هذه الخمس المراكز المتقدمة في أول ندى على مسار وتحديات هذا الشوط. وخلف الخمس المراكز أسماء قادمة بقوة، شعارات لامعة تنطلق هنا في هذه الأمسية الجميلة من أماسي ميدان الشحانية في مهرجان المؤسس. ما شاء الله، شوف هذا الشوط الذي يحمل لنا جديد التحدي والإثارة على أرضية الميدان. نيسان بترول ستيشن بالانتظار من الرابح والمنتصر في هذا الشوط وفي هذا المسار. نعود مباشرة إلى مودة اللي غيرت واقتحمت الصدارة مع هذا التحدي الكبير. عبد الله بن حمد بن علي بن حمد العطية من يقدم شعاره ويدفع بمودة في مقدمة هذا الشوط. المركز الثاني من تراجعة الريم مع ثاني المراكز ناصر بن محمد بن ناصر البريد المري الذي يتقدم هناك مع ثاني المراكز من خلال مشاركة الريم في المركز الثاني. المركز الثالث وتابع التواجد والانطلاق من تحديات عز مع ثالث المراكز. محمد بن طالب بن عقيل يتقدم على مستوى المركز الثالث مع اندفاعة وتواجد عز. المركز الرابع رابع المراكز وتابع الاسم القادم في هذه اللحظات من وصلت وعد لصالح بن محمد بن علي بن محمد الجرحب يقدم لنا تحدياته مع وعد. ووصلت في هذه اللحظات يا ابو سعيد رموز علي بن حمد بن علي بن راشد بن مقارح يتقدم مع رموز في المركز الخامس. لكن شوف الهجوم، الله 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 على هذه الاعداد والشعارات المنطلقه في هذا الشوط في هذه الامسيه الجميله على ارضيه ميدان التحدي. الناموس والانتظار هنا ايضا مع تحديات هذا المسار. نيسان بترول ستيشن لصاحب الحظ الذهبي الذي سيخطف الاضواء مع اللحظات الاخيره. نعود مباشره الى مقدمه الشوط مع الريم في المركز الاول وفي الصداره منطلقه بالتحديات الكبيره. بدات تستعيد حقوقها المنهوبه، تنتزع المركز الاول بشعار ناصر بن محمد بن ناصر البريد يتقدم مع الريم في المركز الاول والصداره مع القمه والزعامه. بينما في ثاني المراكز مودة في المركز الثاني عبد الله بن حمد بن علي بن حمد العطية يتقدم مع مودة. إلا أن البرنس بدأ يسير مع عز في هذه اللحظات. هذه عز مشاهدينا الأعزاء، محمد بن طالب بن محمد بن عقيل يتقدم في هذه اللحظات مع ثاني المراكز والمركز الرابع. وتابع الاسم القادم وصلت رموز لعلي بن حمد بن راشد بن مقارح. ومن هناك ارصد تحركات الشواهين. هادي بن سالم بن راشد الافجح قادم في هذه اللحظات. ما شاء الله اشتعلت المنافسة 1200 عن خط النهاية. يا مضمرين يا متابعين، هذا هو التحدي الكبير مشاهدينا الأعزاء في مقدمة الشوط مع هذه الثلاثية الجميلة مع تحديات الريم في المركز الأول والصدارة ناصر بن محمد بن ناصر البريد المري الكيلومتر الأخير. التحديات النهائية شواهين لهادي بن سالم بن راشد بن لفجح المري غيرت مباشرة إلى مقدمة الشوط. المركز الثالث عز تتواجد لمحمد بن طالب بن عقيل. المركز الرابع وتابع الانطلاق من رموز. وفي خامس المراكز وصلت في هذه اللحظات شعار بن شافي قادم مع المركز الخامس وشعار الشنجل. لكن نعود مباشرة إلى مقدمة الشوط، إلى التحدي، إلى الاندفاع الكبير مع تواجد شواهين في المقدمة. شواهين مع الناموس، شواهين مع النيسان في هذا الانطلاق الكبير في مقدمة الشوط لهادي بن سالم بن راشد بن لفجح المري من يقدم تحدياته. يقدم شواهين يدفع بهذه البطلة في مقدمة الشوط. عز في المركز الثاني، نجومية هناك وتحديات بن عقيل قادم مع عز في هذا المسار الكبير. ولكن المقدمة
قادم شواهين وعز في منازع كبير على ناموس هذا الشوط، ولكن الأقرب شواهين. انطلقت مشاهدينا الأعزاء مع اللحظات الأخيرة بشعار من لفجع. عز قادمة، عز قادمة، البرنس قادم مع اللحظات الأخيرة. الأمتار الذباحة، الله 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 الله، سلام البرنس، سلام سلام يا عز، سلام. لحظة الانطلاق الكبير مع اللحظات الأخيرة. تهانينا لمحمد بن طالب بن عقيل على هذا الفوز وعلى هذا الناموس المستحق مع تحديات عز. مع اللحظات الأخيرة المركز الثاني من وصلت في ثاني المراكز شواهين لهادي بن سالم بن راشد من لفجح المري، وفي ثالث المراكز المركز الثالث وصلت كحال لسعد بن سعود بن حمود بن شافي الشافي. المركز الرابع، رابع المراكز راهي لمحمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل. المركز الخامس، المركز الخامس كان من نصيب سلام لمحمد بن علي بن جابر المري. تهانينا والناموس مشاهدينا الكرام لبن عقيل على اختطافه ناموس هذا الشوط والنيسان بترول ستيشن. ناخذ التوقيت الزمني لحظة وصول عز إلى خط النهاية قاطع ال5 كيلومتر في 7 دقائق 25 ثانية 33 جزءا من الثاني. تهانينا لمحمد بن طالب بن محمد بن عقيل على فوز عز بالمركز الأول في تحديات هذا الشوط، بينما شواهين من وصلت ثانيا توقيتها الزمني هو 7 دقائق 25 ثانية 71 جزءا من الثاني. تهانينا لهادي بن سالم بن راشد بن لفجح المري على فوز شواهين بالمركز الثاني. أما ثالث المراكز، المركز الثالث من وصلت كحال وتوقيتها 7 دقائق 27 ثانية 60 جزءا من الثانية. تهانينا لسعد بن سعود بن حمود بن شافي الشافي على فوز كحال بالمركز الثالث. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم، مشاهدينا متابعينا الكرام، التواصل مستمر من أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة في هذه الأمسية التراثية الجميلة التي أيضا تجمع هذه الأصايل التي مشاهدينا الكرام توافدت من شتى دول مجلس التعاون الخليجي للمشاركة في أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة. أمسية من أمسيات ميدان التحدي خاصة بسن اللقاية لهجن أبناء القبائل. نسير مع شوطنا العاشر المخصص لقاية القعدان مباشرة مع البداية مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. البداية والمركز الأول هناك مع وقاد علي بن سعيد بن شفيع آل فهيدة المري من يقدم لنا شعاره وتحدياته المميزة والجميلة مع المركز الأول، بينما المركز الثاني يتابع شاهين جابر بن فرج بن جابر الحنزاب المري مع ثاني التحديات، بينما المركز الثالث وصول وتقدم من مولع محمد بن سعيد بن محمد آل بوسعيد الخيارين، والمركز الرابع وصول وتقدم من منذر عبد الله بن صالح بن سعيد الجربوعي المري يصل شعار بالعرج بتحدياته المميزة والجميلة. والمركز الخامس شعار بن هاملة يقدم لنا تحدياته المميزة من خلال تواجد نزيه حمد بن راشد بن حمد بن بعيهان آل نابت يصل مع خامس التحديات. هكذا هي الخمسة المراكز الأولى المتقدمة في هذا المسار المميز والجميل. ولكن نعود مع البداية، نعود مع المركز الأول مع صدارة هذا الشوط، ونذكر بجائزة هذا الشوط عبارة عن سيارة تويوتا لاند كلوزر بكبر صدد للفايز بالمركز الأول. نسير مع المركز الأول ونعود مع البداية. الصدارة مع وقاد علي بن سعيد بن شفيع آل فهيدة المري من يقدم لنا شعاره وتحدياته المميزة من خلال هذا التواجد الجميل من وقاد مع البداية، بينما المركز الثاني وتابع التقدم والوصول من شاهين جابر بن فرج بن جابر آل حنزاب المري مع المركز الثاني. والمركز الثالث وصول من شعار بالعرج مقدمة لنا منذر عبد الله بن صالح بن سعيد الجربوعي المري. والمركز الرابع وصول من شعار الخيارين من خلال تواجد مولع محمد بن سعيد بن محمد آل بوسعيد الخيارين. والمركز الخامس دخول ووصول في هذه اللحظات من قبل نزيه حمد بن راشد بن حمد بن بعيهان آل نابت، وأيضا يتقدم في هذه
هذا المسار الجذاب محمد بن علي بن حمد آل فهيدة المري يصل بتحدياته الجميلة. بن عايض مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء المتقدمة في هذا المسار المميز والجميل. ولكن عودة مع البداية، نعود مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. البداية مع وقاد مع المركز الأول الذي يقود المسيرة في تحديات المميزة والجميلة من خلال هذا التواجد الرائع والجميل. مع البداية مع المركز الأول بشعار علي بن سعيد بن شفيع آل فهيدة المري. بينما المركز الثاني وتابع المركز الثاني يتقدم شاهين جابر بن فرج بن جابر آل حنزاب المري. والمركز الثالث وصول من شعار بن عرج. مقدمة لنا منذر عبد الله بن صالح بن سعيد الجربوعي المري. والمركز الرابع شعار مشاهدينا الكرام بن بعيهان يقدم لنا نزيه حمد بن راشد بن حمد بن بعيهان آل نابت. المركز الخامس وصول وتقدم من الشامخ صالح بن راشد بن محمد الزبداني المري يصل بتحدياته الجميلة والرائعة مع خامس المراكز. لكن العودة مع البداية مع المركز الأول صدارة هذا الشوط. الله يا البداية اللي غير وانتقل منذر مع البداية مع المركز الأول. الله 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 عبد الله بن صالح بن سعيد الجربوعي المري من يقدم لنا منذر مع البداية مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. بينما المركز الثاني نزيه حمد بن راشد بن حمد بن بعيهان آل نابت. المركز الثالث اللي وصل في هذا المسار وصل رداد شعار المرعب الصغير محمد بن حمد بن مسفر الشهواني يصل بتحدياته المميزة والجميلة. والمركز الرابع وصول وقدوم من الشامخ صالح بن راشد بن محمد الزبداني المري. الله يا سلام. تابع أيضا الوصول ووصل شعار بن شافي مع الوسيل محمد بن ناصر بن مبارك بن حمود آل شافي. وأيضا اللي وصل في هذا المسار وصل الحصان سعيد بن محمد بن طالب بن محمد بن هليل يصل في هذا الانطلاق الرائع والجميل. ولكن البداية الله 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 منذر مع المركز الأول بشعار بالعرج بتحديات بالعرج مع المركز الأول 1200 تجاوزناها في هذه اللحظات. بدأنا بالاقتراب من بوابة الإعلان الأخير من بوابة الكيلومتر الأخير. والبداية مع منذر مع المركز الأول يتقدم الجموع. عبد الله بن صالح بن سعيد الجربوعي المري يبحث عن اللاند كلوزر بيكاب. ولكن بن هليل قادم بتحدياته مع المركز الثاني مع الحصان سعيد بن محمد بن طالب بن محمد بن هليل. وميمنة الميدان رداد محمد بن حمد بن مسفر الشهواني. ووصل شعار بن شافي من خلال تواجد الوسيل محمد بن ناصر بن مبارك بن حمود آل شافي. وايضا اللي واصل في هذا المسار وصل هنا السليماني عبد الله بن حمد بن علي آل فهيدة المري مع المركز الخامس. ووصل شعار المغامر بتحدياته المميزة من خلال تواجد حاجب راشد بن بطي بن محمد الزعبي يصل. ولكن البداية الله يا سلام. منذر مع المركز الأول بالعرج يقدم لنا منذر مع البداية مع المركز الأول. الله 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 الشهواني مع ثاني التحديات. ولكن منذر مع المركز الأول منذر مع البداية بتحديات عبد الله بن صالح بن سعيد الجربوعي المري من يتابع هذا الشعار مع البداية مع المركز الأول. سلام منذر سلام السيارة في الانتظار ومادة الزعفران. الله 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 منذر يخطف ناموس هذا الشوط. سلام بالعرج سلام منذر سلام على هذا الأداء المميز والجميل. تهانينا والناموس لرزفها لمالك منذر عبد الله بن صالح بن سعيد الجربوعي المري. المركز الثاني اللي وصل مع المركز الثاني مشاهدينا الكرام رداد محمد بن حمد بن مسفر الشهواني. والمركز الثالث كان الوصول من حاجب راشد بن بطي بن محمد الزعبي. والمركز الرابع وصل سليماني بشعار عبد الله بن حمد بن علي آل فهيدة المري. والمركز الخامس وصل الوسيل بشعار محمد بن ناصر بن مبارك بن حمود آل شافي. هكذا مشاهدينا الكرام تابعنا هذا الشوط. ولكن حضر بالعرج بحضور الكبار ليكون نجما في هذا الشوط كما عودنا هذا الشعار وعود جماهيره ومحبينه. تهانينا والناموس بالعرج على هذا الفوز وهذا الانتصار. 7 دقائق 28 ثانية 9 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس عبد الله بن صالح بن سعيد الجربوعي المري على هذا الفوز وهذا الانتصار. المركز الثاني حضر رداد وتوقيتها الزمني 7 دقائق 30 ثانية 41 جزء من الثانية. تهانينا والناموس محمد بن حمد بن مسفر الشهواني. المركز الثالث
وصل شعار الشرس. مع المركز الثالث مقدمة لنا حاجب وتوقيتها الزمني 7 دقائق 32 ثانية. 5 أجزاء من الثانية. تهاني والناموس الراشد بن بطي الزعبي وأيضا الأسعيد بن بطي الزعبي على هذا الفوز وهذا الانتصار. يتجدد اللقاء مشاهدينا الكرام مع هذه الانطلاقات والمنافسات المسائية الخاصة بسن اللقاية. على بركة الله ينطلق شوطنا 11، شوط خاص بالابكار. نتابع ايضا هذه الاسماء المتواجدة والشعارات الباحثة عن الفوز والانتصار. جائزة سيارة نيسان بترول ستيشن في الانتظار للفائز بالمركز الأول ضمن هذه الأشواط الخاصة بشعارات أبناء القبائل في هذا المهرجان، مهرجان المؤسس هنا على أرضية ميدان الشحانية. على بركة الله نبدأ مع هذه التحديات، والبداية مباشرة أتابع بيان على مقدمة الشوط. علي بن محمد بن سعيد النابت يتقدم مع بيان في هذا الاندفاع الأول، بينما عسيلة قادمة مع ثاني المراكز. جار الله بن حمد بن جار الله بن جهويل يتقدم مع عسيلة إلى البداية والصدارة. أرى شعار بن حلفان من الجانب الآخر يتقدم في هذه اللحظات مع الجازي. سعد بن سعيد بن سعد الرفادة يتقدم مع انطلاقة الجازي مع ثالث المراكز، بينما أتابع في هذه اللحظات الانطلاق والتواجد من الشلفة محمد بن طالب بن محمد بن عقيل مع رابع المراكز. وخامس الأسماء وصلت العنود علي بن فهيد بن بجاش المري يتقدم ويقدم العنود مع خامس المراكز. هذه الأسماء، هذه الشعارات، هذه التحديات المتواجدة في هذه الأمسية الرياضية هنا على أرضية ميدان الشحانية ضمن هذا المهرجان وتحدياته. الله يا الصدارة، الله يا البداية. هنا أتابع بيان، تصدر هذا البيان وتتواجد مع الصدارة. علي بن محمد بن سعيد النابت يتقدم مع أول المراكز، بينما أتابع من الجانب الآخر هناك تواجد من الجازي. سعد بن سعيد بن سعد الرفادة يتقدم مع الجازي مع ثاني المراكز، بينما أتابع وصول في هذه اللحظات وانطلاق من عسيلة. جار الله بن حمد بن جار الله بن جهويل يتواجد مع ثالث المراكز، وبن عقيل هناك يتقدم في هذه اللحظات من الجانب الآخر. يقدم شعار مع تواجد الشلفة، الشلفة قادمة. محمد بن طالب بن محمد بن عقيل يتقدم مع الشلفة ليخطف أيضا المركز الأول، يتقدم أيضا ويقدم الشلفة مع البداية. وتابع الشاهينية قادمة مع خامس المراكز علي بن راشد بن جخدب الهميمي يصل مع هذه اللحظات مع خامس المراكز. الله، وصلت الشاهينية، وصلت هذه الأسماء، بدأت بالاقتراب والكل يتابع ويراقب منافسات هذا المساء وتحديات هذه الأشواط الرئيسية والجوائز العينية، السيارات المقدمة للفائزين في هذه الرياضة العربية الأصيلة. أعود هناك مع بن عقيل والشلفة. الشلفة دائما هناك تتقدم الجموع، تتواجد على البداية بشعارها المميز، بهذا الشعار الذي يحمل هذه النجمة. تتقدم الشلفة على البداية. محمد بن طالب بن محمد بن عقيل مع البداية والصدارة، بينما أتابع بيان قادمة مع ثاني المراكز علي بن محمد بن سعيد النابت يتقدم مع ثاني المراكز. عسيلة يا بن جهويل، عسيلة قادمة مع ثالث المراكز جار الله بن حمد بن جار الله بن جهويل، ولكن وصلت الشاهينية علي بن راشد بن جخدب الهميمي يصل في هذه اللحظات. الهميمي هنا القادم
والمتقدم مع الشاهينية في هذه اللحظات. الله الكل قادم، بدأنا بالاقتراب يا بن عقيل. الله الشلفة على الصدارة، ولكن نتابع هناك وصلت نوف محمد بن ناصر بن فهد آل زبدان المري، بدأت تقترب نوف لتشكل الخطر. الكل قادم في هذه اللحظات، ولكن أعود مع الشلفة وال1200 يا بن عقيل هنا مع هذه الصدارة والشلفة على البداية. محمد بن طالب بن محمد بن عقيل يتقدم مع البداية والصدارة، ولكن الهميمي قادم مع الشاهينية. علي بن راشد بن جخدب الهميمي القادم مع ثاني المراكز. وصول من بيان علي بن محمد بن سعيد النابت. شوف القادم، وصلت الشايبة خالد بن عبد العزيز بن محمد آل سالمين السويدي يصل في هذه اللحظات. الله نوف يا الزبداني، نوف القادمة في هذه اللحظات. محمد بن ناصر بن فهد آل زبدان المري يتقدم مع نوف وأتابع الأسماء. وصول في هذه اللحظات. الله القادمة والانطلاق من غي محمد بن حمد بن خليفة العطية، ولكن أعود مع الشلفة مع الصدارة، الشلفة مع البداية. ركز يا بن عقيل مع انطلاقة الشلفة. الله ريسان بترول استيسن في الانتظار مع الشلفة مع الانتصار، ولكن نوف في محاولاته الأخيرة. غي قادمة هنا بشعار العطية، ولكن الشلفة مع بن عقيل. والنقطة الثانية انسارت الشلفة بناموس هذا الشوط. الشلفة مع الانتصار، الشلفة مع الناموس. الله يا بن عقيل، محمد بن طالب بن محمد بن عقيل يخطف ناموس هذا الشوط مع الشلفة. المركز الثاني كان الوصول من نوف محمد بن ناصر بن فهد آل زبدان المري. وثالث المراكز وصلت غي محمد بن حمد بن خليفة العطية. ورابع المراكز كان الوصول مشاهدينا الكرام من الشايبة خالد بن عبد العزيز بن محمد آل سالمين السويدي. وخامس المراكز وصلت العنود علي بن فهد بن بجاج المري. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا الكرام. تابعنا الشلفة، تابعنا شعار بن عقيل. من حضر مع الشلفة، من استطاعت أن تخطف ناموسي هذا الشوط. هنا مع أيضا أداء مميز وانطلاق رائع. هنا الشلفة ولحظة وصولها إلى خط النهاية. 7 دقائق 27 ثانية 5 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لمحمد بن طالب بن محمد بن عقيل النابت. ثاني المراكز نتابع مشاهدينا الكرام مع مخرجنا العزيز. نتابع الفوت فينش مع ايضا مخرجنا. هنا الدخول ما بين نوف، وهناك كانت غي دخول ايضا جماعي وفوت فينش مشاهدينا الكرام. نتابع ايضا توقيتنا الزمني 7 دقائق 28 57 جزء من الثانيه. مخرجنا ايضا يوضح لنا الصوره والاعاده في هذه الحالات. والفوتو فينش ما بين ايضا شعار الزبداني من قدم لنا نوف، وايضا غي لمحمد بن حمد بن خليفه العطيه. نتابع هنا لحظات الاعاده. نتابع نوف بالفعل. نوف من حصلت على المركز الثاني لمحمد بن ناصر بن فهد آل زبدان المري. والمركز الثالث كان الوصول من غي محمد بن حمد بن خليفة العطية. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، أجدد لكم التحية مرة أخرى. أرحب بكم أجمل ترحيب بهذه الانطلاقات المتواصلة ضمن فعاليات مهرجان المؤسس بيومه الرابع. انطلاقة الشوط الثاني عشر لفئة اللقاية القعدان ينطلق من مسافة 5 كيلومترات. هنالك سيارة رصدت لصاحب المركز الأول من سعيد الحظ الذي سوف ينتزع الناموس ويحقق هذا الانتصار مع هذا المسار. نتابع البداية
البداية والمقدمة مباشرة. أول الأسماء يتواجد شاهين فهد بن سعيد بن محمد البوسعيد الخيارين ينطلق مع الصدارة مباشرة ومع المقدمة، بينما المركز الثاني شواح لحمد بن محمد الزعبي يتواجد بقدومه وحضوره المميز، أيضا برصيده إنجازات عديدة، يشارك هنا اسم قوي ولامع دائما في هذا التحدي. بينما المركز الثالث الامبراطور هنا قادم مع فرق لجابر بن ناصر بن عبد الله بن طريبيل المري، يشارك مع هذا التحدي بتواجد فرق على المركز الثالث. نتابع المركز الرابع القادم هنا والمشارك مهلل سعيد بن سالم الحريري يتواجد في هذا الانطلاق على المركز الرابع. المركز الخامس الذي تسلل بدوره إلى المركز الرابع. نتابع الانطلاق والتحدي بتواجد الحاصل لمحمد بن سعيد بن صالح الجربوعي المري، وأيضا هنا الشنجل بدأ يتسلل بدوره مع الشغموم لمحمد بن ناصر بن محمد الشنجل يتواجد في عمق المنافسة والتحدي. هذه نتيجة مشاهدينا مستمعينا الأفاضل للخمس المراكز الأولى التي تنطلق وتشارك في موقع التحدي والمنافسة في مسار هذا الشوط. المتواجدة هذه الشعارات الكبيرة التي تبحث عن الناموس، التي تتواجد في هذه المشاركة المميزة في هذه المنافسات المشرفة على أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية. نتابع شعارات العمالقة والكبار متواجدة في هذا الشوط، متواجدة في هذه التحدي الجميلة، ولكن نتابع التحدي. نتابع الصدارة مع المقدمة. أول المراكز يتواجد شغموم تسلل وانطلق مع الصدارة. محمد بن ناصر الشنجلي ينطلق مع أول المراكز يتواجد في المرتبة الأولى. بينما المركز الثاني القادم هنا الامبراطور يتواجد مع فرق لجابر بن ناصر بن عبد الله بن طريبيل المري يشارك في هذا التحدي. بينما المركز الثالث وصل الحاصل وتسلل إلى المركز الثاني محمد بن سعيد بن صالح الجربوع المري بالعرج هنا يتواجد مشاركا في هذا المسار مع الحاصل الذي ينطلق في موقع التحدي والمنافسة. نتابع المركز الثالث. المركز الثالث القادم والحاضر بهذه اللحظات وبهذه المنافسة المميزة. وصل المهلك بانطلاقة والتحديات حمد بن محمد بن راشد بن مقارح يتواجد مهلك هنا مشارك في هذا التحدي وبهذا المسار المميز. المركز الرابع مهلي والزميل سعيد بن سالم الحريري يتواجد مسعود الحريري زميلنا المعلق الاعلامي نتمنى له التوفيق مشاركا في هذا التحدي. المركز الخامس القادم معزز محمد بن فهيد بن محمد آل زبدان المري تقدم وانطلق مباشرة في موقع التحدي والمنافسة. وايضا شعار بن حلفان وصل في موقع التحدي والمنافسة ينطلق في مسار هذا الشوط متواجد في موقع التحدي. وضاح لحمدان بن علي بن محمد بن حلفان المري مشاركا في هذا المسار. شواح الزعبي قادم ايضا مشارك وبن سلعان يتواجد مع هذه المنافسات المميزة. هذه نتيجة مع هذه الشعارات التي تنطلق باحثة عن الناموس وعن الانتصار في هذا المسار. سيارة تنتظر يا مضمرين ويا ملاك عند خط النهاية، تنتظر إحدى هذه الأسماء القوية واللامعة التي دائما تشارك في هذا العالم الساحر. ولكن الشنجل مرتاح ومهدي باله في مقدمة هذا الشوط. شغموم بقيادة محمد بن ناصر الشنجل مع البداية ينفرد بعيدا عن بقية المراكز المشاركة في هذا التحدي. ولكن نتابع معزز محمد بن فهيد بن محمد آل زبدان المري يشارك في هذا الانطلاق. وايضا اسم جديد بدأ يتدخل شاهين لجاسم بن محمد بن طالب الخوري بدأ يتحرك في هذه اللحظات في هذه المنافسة. المركز الرابع بن سلعان قادم في هذا التحدي وشواح حمد بن محمد الزعبي يشارك في مسار هذا الشوط. ولكن نعود مع البداية وصراع المقدمة. شغموم يا شغموم ما زال الشنجل في مقدمة هذا الشوط ينطلق مع انطلاقة الشغموم راعي كرار محمد بن ناصر الشنجل. ولكن هنا الزبداني قادم معزز يريد يعزز النتيجة في هذا الانطلاق في هذا التحدي الكبير. يتواجد محمد بن فهيد بن محمد الزبداني مري معزز واللحظات
الأخيرة. معزز هنا ينطلق في موقع التحدي ولكن يتابع المركز الثاني شاهين جاسم بن محمد بن طالب الخوري، وايضا هنا بركان محمد بن ناصر بن عبيد المريزيق المري وصل مع اللحظات الأخيرة، اللحظات الخطيرة. بركان ومعزز، بركان ومعزز، اللحظات الأخيرة، السيارة بالانتظار، الزبداني مع البداية، المريزيق قادم، بركان على المركز الثاني يحاول ولكن معزز ما زال صامدا مع اللحظات الأخيرة. الله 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 الله، بركان تفجر البركان مع اللحظات الأخيرة وحقق الانتصار. تهانينا والناموس لمحمد بن ناصر بن عبيد المريزيق المري على فوز بركان بناموس هذا الشوط. فاجأنا مع الأمتار الأخيرة وانتزع الناموس. المركز الثاني معزز قدم أداء متميز لمحمد بن فهيد بن محمد آل زبدان المري. المركز الثالث شاهين جاسم بن محمد بن طالب الخوري. المركز الرابع شغموم محمد بن ناصر بن محمد الشنجل. المركز الخامس مزعل لراشد بن راكان بن راشد بن سالم بن محمد المري. هكذا مشاهدينا الكرام تابعتم معنا المنافسة والتحدي مع الأمتار الأخيرة، فكان بركان واصلا مع الأمتار الأخيرة متوجا بناموس هذا الشوط. 7 دقائق 29 ثانية 13 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمحمد بن ناصر بن عبيد المريزيق المري على فوز بركان بناموس هذا الشوط. المركز الثاني معزز وصل بتوقيت زمني وغدر 7 دقائق 29 ثانية 23 جزء من الثانية. تهانينا مسلم محمد بن فهيد بن محمد الزبدان المري. المركز الثالث وصل شاهين 7 دقائق 30 ثانية 87 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لجاسم بن محمد بن طالب الخوري على فوز شاهين في المركز الثالث. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. إذا مشاهدينا متابعينا الأعزاء، حفلنا الكريم ما زالت الانطلاقات متواصلة والفعاليات مستمرة على أرضية ميدان التحدي بانطلاقة الشوط الثالث عشر بتعداد أشواط هذه الأمسية الحافلة، أمسية الرموز والسيارات مع تحديات السن اللقاية. انطلاقة شوط جديد مع فئة الإبكار في هذه الانطلاقات المميزة من فعاليات هذا المهرجان الغالي، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. لنبدأ معكم وبحضراتكم في مسيرة وانطلاقة الأسماء المتقدمة الحاضرة ليرى شعار بن سلعان من يفتتح النداء على المركز الأول وعلى المقدمة والصدارة، مقدما لنا انطلاقة شعاره على البداية وعلى أولى المراكز. مع تواجد أول المراكز أرى وأتابع مشاهدينا الكرام الحضور المميز من قبل مسنة حمد بن غانم بن سلطان الحديفي على المركز الأول، لكن ينخطف أولى المراكز من قبل الثريا لمحمد بن حمد بن خليفة العطية مع المركز الأول. المركز الثاني شعار بن سلعان من واقع الشعار. المركز الثالث أرى وأتابع التقدم من حربة محمد بن ناصر بن عبيد آل مريزيق المري. المركز الرابع أرى وأتابع التقدم والوصول من قبل الماهر على المركز الرابع لحمدان بن علي بن محمد الغفراني المري. والمركز الخامس التواجد من شعار بن نايفة القدوم، وهنالك شعار شنار أهالي الكويت الضيوف الأعزاء. مرحبا يا أهل الكويت، مرحبا بالضيوف الأعزاء. غدوم وانطلاقة جواهر شنار بن صويان بن سعد الهاجري مع المركز الخامس. هذا هو النداء الأول للأسماء الخمسة الأولى المتقدمة والمتنافسة في مسيرة هذا الشوط. نعود بحضراتكم إلى المركز الأول إلى شعار الجريان
مع انطلاقة البداية مع المقدمة والصدارة. لو كون الغفراني غير مجريات الشوط، غير مجريات الشوط. بن حلفان يقدم لنا انطلاقة المركز الأول. الماهر الماهر الماهر، اسم تراثي جميل، اسم الماهر الحاضرة والمتواجدة على البداية. حمدان بن علي بن محمد الغفراني المري من يمتلك الماهر. المركز الثاني التواجد من قبل ثريا لمحمد بن حمد بن خليفة العطية. المركز الثالث وصول مثنى لحمد بن قارب السلطان الحديفي. والمركز الرابع أتابع معكم على رابع المراكز ورابع تحديات حربة محمد بن ناصر بن عبيد آل مريزيق المري. خامس الأسماء وخامس التحديات يصل شعار بن كحيز ليتقدم مع العبارة بخيت بن سالم بن محمد بن كحيز المري. وهنالك المركز الخامس ينخطف من قبل مشاهدينا الكرام الشحانية علي بن سالم بن جابر الجربوع المري. مقدما لنا الشحانية بمنافسات وتحديات. هذه الأشواط التي نتابعها على أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية. فعاليات مستمرة، تحديات متواصلة، انطلاقات قوية، شعارات لها ثقلها، لها ثقلها ووزنها بالتحديات. لنعود إلى البداية ونتابع أيضا معكم وبحضراتكم على الكادر الأسفل قدوم سيل جارف، شعارات حاضرة منطلقة باحثة عن تسجيل نقطة ثمينة من أيضا تحديات ومنافسات هذا الشوط. كما نذكر بأن جائزة هذا الشوط نيسان بترول ستيشن اكس اي هي الجائزة المقدمة لمن سيحظى ويخطف أول المراكز. ومن المركز الثاني حتى العاشر جوائز نقدية ثمينة. نعود إلى شعار الجربوعي، نعود إلى البداية إلى الشحانية علي بن سالم بن جابر الجربوع المري يقدم لنا شعاره على ظهر الشحانية. يا هل الشحانية هل سيبقى السلام مع أبناء الشحانية ومع انطلاق الشحانية وشعار الجربوعي على المركز الأول، أم يكون هنالك رأي آخر من قبل الشعارات من قبل الأسماء؟ المركز الثاني الماهر على المركز الثاني بتحديات وانطلاقة ثاني المراكز حمدان بن علي بن محمد الغفراني المري. المركز الثالث وصول الاتحادية عبد الله بن سالم بن عبد الله النابت المري. المركز الرابع وصل مشاهدينا الكرام شعار الواثق القادم بتحدياته مع انطلاقة وتقدم. هنالك اللي وصلت بهذه اللحظات وصل شعار الزعبي مع المركز الثالث ومع نحوه عبد الله بن مبارك بن حمد بن عوير الكربي. يا مرحبا بشعار الكربي وانطلاقاته وتحدياته. لنعود إلى المركز الأول، لنعود إلى الشحانية الشحانية الشحانية. أبناء الشحانية على المركز الأول يرافقون الشحانية بانطلاقتها علي بن سالم بن جابر الجربوع المري على المركز الأول. المركز الثاني الماهر حمدان بن علي بن محمد الغفراني المري. المركز الثالث التقدم مشاهدينا الكرام المتحدة محمد بن سعيد بن العرج. لكن أمور البداية السيارة الله الشحانية الماهر مرور عبور نحو النامور، عبور نحو المركز الأول، نحو اختطاف السيارة مع أيضا بن حلفان يقدم انطلاقة الماهر خاطفة النيثان. سلام الماهر، سلام وتحية واحترام لمالك الماهر حمدان بن علي بن محمد الغفراني المري على هذا الفوز المستحق. المركز الثاني حامل الرقم 2 شحاني علي بن سالم الجربوعي. المركز الثالث شعار بالعرج راعي المتحدة محمد بن سعيد الجربوعي المري. المركز الرابع وصلت نهوى لعبد الله بن مبارك بن حمد آل عوير الكربي. المركز الخامس وصلت مع فهيد بن عبد الله بن جابر الفيدة المري. مشاهدينا الكرام متابعينا الاعزاء تابعنا المنافسه التي حضرت في هذا الشوط وكانت الماهر هي المتوجه وهي الخاطفه لسياره هذا الشوط 7 دقائق 29 ثانيه 35 جزء من الثانيه. التهاني والتبريكات نزف ولي مالك الماهر
حمدان بن علي بن محمد الغفران المري المركز الثاني. الشحانية 7 دقائق 29 83 من الثانية. التهاني والتبريكات نزف لمالك الشحانية علي بن سالم بن جار الجربع المري ثالثا. وصلت المتحدة 7 دقائق 32 ثانية 54 جزء من الثانية. التهاني والتبريكات نزفها مشاهدينا الكرام لمالك انهوى عبد الله أو اللي على المركز الثالث. وصلت المتحدة لمحمد بن سعيد بن صالح الجربوع المري له الثانية على هذا الفوز المستحق. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وعلى بركة الله. مشاهدينا متابعينا الكرام، انطلق بحفظ الله ورعاية شوطنا الرابع عشر في هذه الانطلاقات المسائية الجميلة. شوط للابكار مع سن اللقاية. نتابع مع حضراتكم هذه الانطلاقة وهذه اندفاع تحمل لنا جديد المنافسة إلى خط النهاية. نيسان بترول ستيشن بانتظار الفائزين في مسار وتحديات هذا الشوط ضمن انطلاقة مهرجان المؤسس طيب الله ثراه. شوطنا الرابع عشر لا يقل أهمية عن بقية الأشواط، ونتابع مع حضراتكم المقدمة والصدارة مع هذا السيل الجارف من سن اللقاية المندفع هنا بين جنبات ميدان التحدي مباشرة إلى مقدمة الشوط، إلى المركز الأول، إلى الصدارة والقمة. لنتابع البداية مع تحديات الفاتنة. هناك في مقدمة الشوط محمد بن علي بن حمد الفيدة المر الذي يقدم الفاتنة في المركز الأول وفي صدارة هذا الشوط. تلتها على المركز الثاني قصايد من خذت المركز الثاني لسعيد بن سالم الحريري الفيدة الذي يقدم تحديات مع انطلاقة قصايد على ثاني المراكز. ومن الجانب الآخر أتابع التقدم في هذه اللحظات. اسم جديد بدأ ينضم معنا في هذه اللحظات. أتابع جلمودة القادمة بقوة بدأت تغير من مركز إلى آخر لتصل إلى ثاني المراكز. عبد الله بن فهيد بن عبد الله المري وصل بن كاظم مع شعاره ليقدم جلمودة في هذا التحدي الجميل مع هذا الاندفاع الكبير. هناك مع ثاني المراكز وفي المركز الثالث يتابع منصورة القادمة بقوة في هذا الشوط. مبارك بن صالح بن ناصر الهاجري يتقدم مع ثالث المراكز. وفي المركز الرابع قصايد لسعيد بن سالم الحريري قادمة على المركز الرابع في هذه اللحظات. ونتابع أيضا المركز الخامس. خامس المراكز تتقدم صدى لعبد الهادي بن علي بن مانع العجمي قادمة مع خامس المراكز. أبناء ميدان الشهيد قادمين أيضا يبغون السلام، يبغون الناموس والانتصار. ميدان الشحانية يرحب بجميع الضيوف من دول مجلس التعاون الخليجي في المشاركة في هذا المهرجان السنوي الكبير، مهرجان المؤسس طيب الله ثراه. هذه مشاهدينا الأعزاء نتيجتنا مع هذا الشوط للخمس المراكز المتقدمة، للخمس الأسماء المندفعة، لكن شعارات خادمة هنا على مسار التحدي والقمة. النيسان بترول ستيشن اكس اي مقدم في مسار وتحديات هذا الشوط. ما شاء الله من صاحب الحظ الذهبي الذي سيحظى على الناموس والانتصار، يحظى على النيسان بترول بالإضافة إلى مادة الزعفران. نعود مباشرة إلى مقدمة الشوط، إلى المركز الأول مع الفادرة اللي تنطلق في هذه اللحظات، ولكن من الجانب الآخر غيرت في هذه اللحظات العنود. الفهد بن سالم بن عبد الهادي آل بحيح المري قادمة في أول إذاعة لها في مسار وتحدي هذا الشوط. هذه العنود اللي تعاند الجميع انطلقت مع المركز الأول. المركز الثاني الفاتنة لمحمد بن علي بن حمد الفيدة المري قادم مع ثاني المراكز. وفي المركز الثالث منصورة قادمة في هذا التحدي الكبير. مبارك بن صالح بن ناصر الهاجري بوشريدة بدأ يسير مع العنود في رابع المراكز. صالح بن حمد بن صالح أبو شريدة قادمة في المركز الرابع. أما خامس المراكز زميلنا الإعلامي أيضا يتواجد هناك مع رابع المراكز أو خامس المراكز مع
قصايد. سعيد بن سالم الحريري، مسعود الحريري اللي يتابع تحديات قصايد مع المركز الخامس. الأسماء خادمة، الشعارات واصلة. شوف هذه المعركة الكبيرة بين هذه أيضا الأصايل ومع هذه الشعارات اللامعة، الشعارات الجميلة. كيلو ونصف الكيلو عن خط النهاية مع تحديات هذا الشوط. ولكن نعود إلى المقدمة، إلى الصدارة، إلى انطلاقة العنود. العنود في المركز الأول، العنود مع الناموس مع الانتصار. فهد بن سالم بن عبد الهادي البحيح المري قادم مع تحديات هذا الشوط. إذا مع المقدمة يلا يا بنديلة، جماهير الشعار ومحبينه يتابعونك على أرضية الميدان وعبر قناة الريان. الفاتنة مع ثاني المراكز محمد بن علي بن حمد الفيد المري. شعار بن عايض يتقدم مع ثاني المراكز بوابة الكيلو. متر الأخير يا مضمرين. المركز الثالث أشوف اسم قادم، شقرة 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 تتقدم في هذا الشوط. راشد بن علي بن راشد بن نديلة المري قادمة في أول إذاعة، ما شاء الله تبارك الرحمن. المركز الرابع وصلت منصورة مبارك بن صالح بن ناصر الهاجري. وفي خامس المراكز، المركز الخامس نتابع التواجد والانطلاق أيضا والتحدي الكبير من قبل جلمودة. ولكن عودة إلى مقدمة الشوط. الله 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 يا الفاتنة، الله يا بن عايض في مقدمة الشوط مع الفاتنة. يبغى النيسان، يبغى الناموس، يبغى الزعفران مع تقدم الفائزة مع هذا الطيران الكبير هنا مع الامتار النهائية من عمر هذا الشوط. يلا يا بن عايض يلا، تحديات هذا المسار الجميل. أبناء المملكة العربية السعودية قادمين في هذا الشوط مع الفاتنة الفاتنة الفاتنة. سلام اللحظات الأخيرة، الإقلاع النهائي نحو خط النهاية، نحو الناموس، نحو النيسان. سلام سلام يا الغويبة، سلام. الله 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 اللحظات الأخيرة. وهناك أيضا التحدي الكبير من انطلاقة شقرة، شقرة والفاتنة، الفاتنة وشقرة، الشقرة والفاتنة. اللحظات الأخيرة لكن الفاتنة الفاتنة. سلام الفاتنة، سلام المملكة، سلام تهانينا والناموس يا أهالي. أيضا تحديات هذا المسار، أهالي المملكة الذي قدموا لنا تحديات وانطلاقة الفاتنة. تهانينا لمحمد بن علي بن حمد الفيدة المري على فوز الفاتنة بالمركز الأول. بينما ثاني المراكز من وصلت شقرة راشد بن علي بن راشد بن نديلة المري. المركز الثالث، المركز الثالث العنود لفهد بن سالم بن عبد الهادي البحيح المري. المركز الرابع، المركز الرابع من وصلت منصورة المبارك بن صالح بن ناصر الهاجري. وخامس المراكز، المركز الخامس الميجنة وصلت لمحمد بن ناصر بن شابل المري. ما شاء الله تحديات الفاتنة مع اللحظات الأخيرة نجمة لهذا الشوط. قاطع ال5 كيلو في 7 دقائق 28 ثانية 9 من الأجزاء من الثواني. تهانينا لمحمد بن علي بن حمد الفيد المري على فوز الفاتنة بالمركز الأول. بينما من وصلت ثانيا شقرة وقدمت أيضا عرض كبير في هذا الشوط في 7 دقائق 28 ثانية 37 جزء من الثاني. تهانينا لراشد بن علي بن راشد بن نديلة المري على فوز شقرة بالمركز الثاني. وفي ثالث المراكز، المركز الثالث وصلت العنود وتوقيتها 7 دقائق 31 ثانية 15 جزء من الثاني. تهانينا لفهد بن سالم بن عبد الهادي البحيح المري على فوز العنود بالمركز الثالث. على البركة مشاهدينا الكرام، متابعين الأفاضل، التواصل مستمر من ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة. ينطلق شوطنا الخامس عشر الخاص باللقاية البكار. يسير هذا الشوط شوط ما قبل الختام في هذه الأمسية التراثية الجميلة التي تحمل الانطلاقات سن اللقاية لهجن أبناء القبائل. نسير مع هذا الشوط مشاهدينا الكرام، متابعين الأفاضل مباشرة مع البداية والمركز الأول وصدارة هذا الشوط. طناخة من تأتينا مع البداية، محمد بن عبد الله بن محمد الزعبي من يقدم لنا طناخة مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. بينما أتابع المركز الثاني اللي تتقدم مع ثاني التحديات في هذا المسار المميز والجميل. ثاني المراكز وصول وتقدم من ميمنة الميدان
المركز الثاني وصول وقدوم في هذه اللحظات من بلشة ناصر بن عبد الهادي بن علي الغيثاني المري. والمركز الثالث وصول وتقدم من غند محمد بن محسن بن محمد بن محسن بن نديلة. المركز الرابع وصول وتقدم في هذه اللحظات من قبل اللي واصله في هذا المسار تقدمت هيبة محمد بن سالم بن محمد آل بحيح المري. والمركز الخامس وصول في هذه اللحظات وتقدم من قبل اللي واصل بروق حسن بن زايد بن حسن آل عتيبي. يصل شعار ابو زايد بتحدياته المميزة والجميلة في هذا المسار، لكن نعود مع البداية، نعود مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. ننوه مشاهدينا الكرام بأن تتويج الأخوة الفائزين في الرموز الفضية في هذا المساء بعد نهاية شوط الختام. إذا مشاهدينا الكرام نعود إلى مجريات الشوط، نعود مع المركز الأول والبداية هناك مع الصدارة تتقدم هيبة محمد بن سالم بن محمد آل بحيح المري. شعار بن قحيز يقدم لنا تحدياته المميزة والجميلة من خلال تواجد شعاره مع المركز الأول مع البداية، بينما المركز الثاني وتابع التقدم من بلشة ناصر بن عبد الهادي بن علي الغيثاني المري. والمركز الثالث شعار زميلنا الإعلامي حمد بن محمد الزعبي يقدم لنا طناخة بتحدياتها المميزة والجميلة. محمد بن عبد الله الزعبي ياتي في هذا المسار. المركز الرابع وصول وتقدم من شعار بن حلفان مقدما لنا تحدياته المميزة والجميلة من خلال تواجد جولة حمدان بن علي بن محمد الغفراني المري يصل بتحدياته أيضا في هذا المسار. وصلت أيضا وتقدمت هنا غارة راشد بن مبارك بن حمد الشهواني. يصل الشهواني مع هذا القدوم المميز والجميل. هكذا هي الأسماء، ولكن نعود مع البداية، نعود مع المركز الأول. طناخة مع البداية مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط محمد بن عبد الله بن محمد الزعبي من يقدم لنا طناخة مع المركز الأول. ونذكر بجائزة هذا الشوط عبارة عن سيارة شيفروليه تاهو ستيشن قدمت للفائز في المركز الأول من سعيد الحظ الذي سيحظى أيضا بهذه الجائزة العينية القيمة التي رصدت لهذا الشوط. الله، البداية والمركز الأول طناخة مع البداية بشعار الزعبي، ولكن ميمنة الميدان بن حلفان يقدم لنا تحدياته من خلال تواجد جولة حمدان بن علي بن محمد الغفراني المري في هذا المسار. المركز الثالث وتابع شعار الشهواني يتقدم شيئا فشيئا من خلال هذا التواجد الجميل مع غارة راشد بن مبارك بن حمد الشهواني. والمركز الرابع وصول من شعار بن قحيز يقدم لنا تحدياته مع انطلاقة هيبة محمد بن سالم بن محمد آل بحيح المري. وخامس المراكز وصول وتقدم في هذه اللحظات من بروق حسن بن زايد بن حسن العتيبي يصل مع خامس التحديات. هكذا هي الأسماء، ولكن العودة مع البداية. نعود مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. الزعبي لا يزال هو سيد الموقف في هذا المسار المميز والجميل والرائع مع البداية من خلال تواجد طناخة مع المركز الأول، بينما شعار بن حلفان يشكل الضغط هناك من ميمنة الميدان. ولكن تابع هذا الزحف، تابع هذا السير الجارف ما شاء الله من الإبكار اللي قادمة في هذا المسار. بدأ الجميع بالاقتراب، بدأ الجميع بالزحف نحو المراكز الأولى المتقدمة مع اقترابنا مشاهدينا الكرام في هذا المسار. الله يا سلام، ولكن طناخة مع البداية. الزعبي مع المركز الأول محمد بن عبد الله الزعبي يقدم لنا طناخة، بينما المركز الثاني بروق حسن بن زايد العتيبي. المركز الثالث وصل بن عايض مقدما لنا تحدياته المميزة والجميلة مع الغزالة محمد بن علي بن حمد آل فهيد المري يبحث عن السيارة الثانية في هذا المسار، بينما أتابع الوصول والتقدم في هذا المسار اللي واصل في هذا الانطلاق. وصلت هنا الحذرة سالم بن محمد بن عبد الله الفهيدة المري، وأيضا وصول وتقدم تابع هذا الوصول. ووصلت في هذا المسار زاهية بخيت بن حزام بن زيد آل بحيح المري، وأيضا وصلت في هذا المسار وتقدمت مشاهدينا الكرام. وصول من بدأ مبارك بن أحمد بن وحير آل فهيدة يصل. الله يا سلام، شوط قوي، ولع الشوط ولع. الله الله الله، تابع هذا الأداء أجواء الكيلومتر الأخير، الكيلو الخطير يا مضمرين ويا متابعين. السيارة الزعفران إلى أين سيتجه؟ الله يا سلام، ولع الشوط ولع. تابع هذا الأداء المميز بروق العتيبي راح مع البداية
ولكن تابع الوصول سراجيف حمد بن حزام بن راشد بن عبد الله الزعبي يصل بتحدياته المميزة والجميلة، وأيضا وصول وتقدم من نباع. هذه بن راشد بن خالد الشهواني يصل، الله الله الله، ولكن الزعبي مع المركز الأول مع صدارة هذا الشوط، طار مع البداية مع المركز الأول من خلال تواجد سراجيف حمد بن حزام بن راشد بن عبد الله الزعبي يطير بناموس هذا الشوط. سلام الزعبي، سلام سراجيف، سلام على هذا الأداء المميز والجميل، واسعد الله مساكم على هذا الفوز وهذا الانتصار. مشكور يا زعبي وسلمت يمينك على هذا الأداء. سلام وتحية واحترام لهذا الشعار ومالك هذا الشعار على هذا الأداء المميز والجميل. تهانينا والناموس على فوز سراجيف حمد بن حزام بن راشد بن عبد الله الزعبي. المركز الثاني وصلت بروق حسن بن زايد بن حسن العتيبي. المركز الثالث كان الوصول القدوم من نبا هادي بن راشد بن خالد الشهواني. المركز الرابع وصلت سحابة حمد بن صالح بن حمد أبو شريد العذب. المركز الخامس وصلت طناخة محمد بن عبد الله بن محمد الزعبي. هكذا مشاهدينا الكرام متابعينا الأفاضل تابعنا هذا الشوط، وحضر الزعبي بحضور الكبار ليكون نجما في هذا الشوط، واختطف السيارة في هذا المسار المميز. 7 دقائق 31 ثانية 49 جزء من الثانية. تهانينا والناموس مشاهدينا الكرام لمالك سراجيف مشاهدينا الكرام اللي قدمت لنا هذا العرض المميز والجميل. إذا تهانينا والناموس مشاهدينا الكرام لحمد بن حزام بن راشد بن عبد الله الزعبي على هذا الفوز وهذا الانتصار. المركز الثاني وصلت بروق مع ثاني التحديات. المركز الثاني وصلت مشاهدينا الكرام متابعينا الافاضل مع ثاني التحديات بروق. توقيتها الزمني 7 دقائق 33 ثانية 55 جزء من الثاني. تهانينا والناموس الحسن بن زايد بن حسن العتيبي. المركز الثالث وصلت نبا وتوقيتها الزمني 7 دقائق 33 ثانية 75 جزء من الثانية. تهانينا والناموس مشاهدينا الكرام متابعينا الافاضل الى مالك هادي بن راشد بن خالد الشهواني. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام حولنا الكريم انطلق شوط الختام ختام مسك بإذن الله تعالى لمنافسات وتحديات هذه الفترة المسائية لمنافسات السن اللقاية وهذا الملتقى الجميل. نبدأ مع مسيرة شوطنا السادس عشر ومع هذه الشعارات الحاضرة التي نتابعها على أرضية ميدان التحدي بتحديات الأقوياء والأبطال الحاضرين والمتواجدين. فطاحلة المضمرين اجتمعوا في منافسات وتحديات أشواطنا العينية لهذه الفترة المسائية، ومع انطلاقة
هذا الشوط المخصصة لفئة الإبكار. لنبدأ مع مسيرة البداية ومع المركز الأول ومع مقدمة هذا الشوط. نرى معكم شعار سراجيف من خطفت السيارة في شوطنا الماضي. يحضر هذا الشعار على ظهر فراعة علي بن حزام بن راشد بن عبد الله الزعبي. يقدم لنا انطلاقة البداية. المركز الثاني نتابع معكم شواهيق لخالد بن محمد بن علي بن سويري المري، والنقلة إلى المركز الثالث لنرى ونتابع انطلاقة غاية لفهيد بن جار الله بن سالم بن فهيد المكسور. والمركز الرابع وصل مشاهدينا الكرام شعار البرنس شعار بن عقيل الحاضر مع التماس محمد بن طالب بن محمد بن عقيل المري. المركز الخامس حضور وتقدم من قبل مشاهدينا الكرام سيادة الحسام بن زيد بن محمد بن محسن بن نديلة المري مع المركز الخامس. ومع ختام النداء للأسماء الخمسة الأولى الحاضرة والخماسية الماسية التي تضم بأقطابها الخمسة الأولى أسماء قوية تحضر بمنافساتها، ولا نستهين بالأسماء القادمة. تابعوا وناظروا انطلاقات هذه الشعارات الحاضرة خلف النداء، الحاضرة خلف نداء الأسماء المذاعة الخمسة الأولى، لنترقب غدومها بهذه التحديات بهذه الانطلاقات. كما نذكر بجائزة هذا الشوط GMC كاب، هي الجائزة المقدمة من اللجنة المنظمة لمن يفوز ويخطف أولى المراكز، ومن المركز الثاني حتى المركز العاشر جوائز نقدية ثمينة. لنعود إلى البداية، لنعود إلى المقدمة. شعار البرنس الحاضر على المركز الأول ومع الصدارة، والمقدمة شعار مشرف خاطف الخنجر في شوط الإنتاج. يحضر هذا الشعار مع انطلاقة أول المراكز، وكذلك شعار عز وشعار أيضا الشلفة من حضرت هذه الأسماء في هذا المساء وسجل 3 نقاط. سيارتين ورمزية بن عقيل يبحث عن السيارة الثالثة. لوكود الزعبي يقدم لنا انطلاقة فراعة علي بن حزام بن راشد بن عبد الله الزعبي، وعادت إلى الصدارة، عادت إلى مركزها التماس آخر اسم تدون في كشف التعليق، لكنها أول اسم يذاع بالانطلاق على البداية وعلى المركز الأول. التماس الوالد محمد بن طالب بن عقيل النابت المري يحضر على البداية وعلى الصدارة. المركز الثاني التواجد مشاهدينا الكرام من فراعة علي بن حزام بن راشد بن عبد الله الزعبي. المركز الثالث من الجانب الأيمن شعار المكسور من واقع الشعار، يحضر من أيضا أيمنة الميدان لينطلق مقدما لنا مسيرة غاية فهيد بن جار الله بن سالم بن فهيد المكسور. المركز الرابع وصول شعار بن نديلة القادم بتحدياته مع سيادة حسام بن زيد بن محمد بن نديلة المري. المركز الخامس وصول شواهيق خالد بن محمد بن علي بن سويري المري. والأسماء القادمة الأسماء الحاضرة الله وصلت الذيبة سعيد بن بريك بن صالح الجربوع المري، وكذلك الوصول مشاهدينا الكرام من قبل ريبة لراشد بن علي بن راشد الحميم المري. وصلت الأسماء والتحديات، وهنالك الغدو من قبل خمة راشد بن شفيع بن راشد الفحيد المري، وكذلك الأسماء الحاضرة والمتواجدة. لكن لمن العودة إلى التماس في موقع الحماس. تحضر التماس على البداية باحثة عن الناموس وعن التتويج بانطلاقة أول المراكز. محمد بن طالب بن عقيل مالك التماس. المركز الثاني الذيبة كوني ذيبة يا الذيبة. هنالك المركز الثاني مع سعيد بن بريك بن صالح الجربوع المري. المركز الثالث وصل بن بخيت مع مغيرة سالم بن عبد الله بن سعيد البخيت المري بن نديلة مع المركز الثالث. يقدم لنا سيادة أو مع المركز الرابع. المركز الخامس تقدم قمة راشد بن شفيع بن راشد الفهيدة المري مع المركز الخامس. نعود إلى
البداية إلى الذيبة والتماس، التماس والذيبة ومغيرة، مغيرة والتماس والذيبة. الله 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 الله، هذه المراكز المتقدمة الثلاثة الأولى لو كان الأسماء قادمة سيل جارف من الأفكار. الله يا الأسماء، الله يا التحديات. بن بخيت، بن بخيت يفتتح مجريات الكيلومتر الأخير، الكيل الخطير شعار الشاميات، يحضر هذا الشعار بتحدياته. مغيرة مغيرة غارت نحو السيارة، غارت نحو الناموس، نحو التتويج، لكن التماس التماس يا بن بخيت غادمة مع بن عقيل. وهنالك القدوم والوصول من قبل الشايبة، سعيد بن بريك بن صالح الجربوع المري وبن ديلة قادم مع سيادة، لكن البداية البداية المقدمة بن بخيت، بن بخيت مقدمة لنا تواجد انطلاقة مغيرة مغيرة مثيرة حتى هذه اللحظات مع السيارة مع السيارة مع الناموس. المركز الثاني بالعرض قادم الشايبة سعيد بن بريك بن صالح الجربوع المري. المركز السادس وصلت بهذه اللحظات، وصلت وتقدمت غاية غاية فهد بن جرال المكسور، لكن إلى البداية إلى المقدمة بن عقيل. التماس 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 بن عقيل البرنس يقدم لنا التماس على البداية على المقدمة. الحماس مع التماس، الحماس مع التماس، الناموس الغالي، الناموس المميز. النقطة الرابعة في طريقة في طريقة إلى البرنس، إلى البرنس. أربعة يا البرنس، أربعة أربعة يا البرنس، أربعة. تهانينا والناموس يا الشعار العنابي، يا عذابي يا بن عقيل. الثاني والتبريكات. المركز الثاني كان الوصول من قبل غاية فهيد بن جر الله بن سالم بن فهيد المكسور. المركز الثالث وصلت الشايبة سعيد بن بريك بن صالح الجربوع المري. المركز الرابع كان الوصول من قبل معزة حمد بن غانم سلطان الهديفي. المركز الخامس كان الوصول من قبل سيادة الحزام بن زيد بن محمد بن محسن البحيح المري. مشاهدينا الكرام متابعينا الاعزاء، بن عقيل فعلها للمرة الرابعة. 4 نقاط في هذا المساء. الثاني والتبريكات 7 دقائق 32 35 جزء من الثانية. نهني الوالد محمد بن طالب بن عقيل والتهنئة لأبنائه الكرام على هذا الفوز المستحق. المركز الثاني كان الوصول من قبل غاية 7 دقائق 33 24 جزء من الثانية. الثالث كان فهيد بن جر الله بن سالم بن فهيد المكسور. المركز الثالث كان الوصول من قبل الشايبة 7 دقائق 33 64 جزء من الثانية. الثاني والتبريكات لسعيد بن بريك بن صالح الجربوع المري على فوز الشايبة وحصوله على المركز الثالث. إذا انقضت أشواطنا لهذه الفترة المسائية. التهاني والتبريكات نزفها لجميع الفائزين المتوجين في هذه الفترة المسائية مع تحديات وانطلاقات أشواطنا 16 التي تابعنا بها الحماس وبها الندية والقوة والفعاليات القوية في هذا المهرجان الغالي، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. إذا نبدأ بهذه اللحظات مع تتويج الفائزين والزميل بسام الشمري. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، كما تابعتم معنا المنافسة بهذه الأمسية التراثية الجميلة التي شاهدنا بها التحدي والمنافسة مع أشواط سن اللقاية. سعادة محمد بن عبد الله آل شيخ الكواري يتفضل مشكورا لتتويج الفائزين في هذه الأمسية التراثية المميزة. نائب رئيس اللجنة المنظمة لسباقات الهجن يتفضل لتتويج الفائزين برموز هذه الأمسية التراثية. فكانت لدينا 6 رموز لسن اللقاية، 4 أشواط لسن اللقاية البكار المفتوح، وأيضا شوطين للقاية الإنتاج. تابعنا المنافسة والتحدي مع أشواط المتعة والمنافسة في هذا العالم الساحر. كما تابعنا التحدي بأول أشواط هذه الأمسية التراثية، شوط اللقاية البكار المفتوح. فجاءت الشعارات الكبيرة حاضرة لكي تتوج بناموس هذا الشوط، الشلفة الذهبية والشوط الرئيسي للقاية بكار. تهانينا والناموس لصالح بن حمد بن صالح بشريدة العذبة على فوز وهيلة
وتحقيقها للانتصار يتوج بالشلفة الفضية مع هذه الأمسية التراثية. هاي الصور التذكارية مع سعادة محمد بن عبد الله الشيخ الكواري لتتويج صالح بن حمد بوشريدة على فوزه بالشلفة الفضية، وأيضا السيد مبارك بن محمد البادي مدير الأنشطة والسباقات في ميدان الشحانية أيضا يتوج الفائزين بهذه الأمسية التراثية الجميلة. الشوط الرئيسي للقاية القعدان المفتوح والخنجر الفضي كان مع كرار لعبد الله بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل. تهانينا والناموس لمحمد بن ناصر واخوانه الكرام على فوز كرار وتحقيقه للخنجر الفضي للقاية القعدان المفتوح. وهي التصوير والصورة التذكارية مع الخنجر الفضي خنجر كرار الذي انتزع وحقق هذا الانتصار بهذه الأمسية التراثية المميزة لشوط اللقاية القعدان المفتوح. تهانينا والناموس لمحمد بن ناصر الشنجل على فوز كرار بالخنجر الفضي للقاية القعدان. تهانينا والناموس على هذا الانتصار. شلفة الفضية للعمانيات اللقاية ابكار، فكانت اثبات من اثبتت وجودها لراشد بن حزام بن راشد الزعبي. تهانينا والناموس. يتفضل سعيد بن راشد الزعبي للتتويج بالشلفة الفضية التي انتزعتها إثبات وأثبتت بأنها حاضرة متوجة مع هذا الانتصار المميز بهذه الأمسية التراثية. وأيضا علي بن حزام الزعبي والصورة التذكارية مع الشلفة الفضية لإثبات التي حققت شوط اللقاية الابكار العمانيات. شوطنا الرابع مشاهدينا الكرام فكان منادي حاضرا والخنجر الفضي للقاية القعدان العمانيات، فكانت الأسماء الكبيرة حاضرة والشعارات المميزة متواجدة لكي تتوج بناموس هذا الشوط. فكان منادي حاضرا لصالح بن حمد القمرة فائزا بالخنجر الفضي. تهانينا والناموس لصالح بن حمد القمرة على فوز منادي وتحقيقه للخنجر الفضي للقاية القعدان العمانيات. وصورة تذكارية مع مضمر منادي محمد المحمداني من حقق هذا الإنجاز والخنجر الفضي. شوطنا الخامس مشاهدينا الكرام اللقاية البكار الإنتاج والشلفة الذهبية كانت مع أهالي ميدان الشهيد وكسب هي من تكسب الناموس والشلفة الفضية. تهانينا والناموس لعبد الله بن علي بن راشد بن جهيم المري على فوز كسب وتحقيقها للإنجاز والانتصار في هذه الأمسية التراثية. يتفضل عبد الله بن علي بن راشد بن جهيم المري يتوج بالشلفة الفضية للبكار اللقاية الإنتاج. تهانينا والناموس لأهالي ميدان الشهيد على هذا الانتصار المميز مع الشلفة الفضية مع كسب التي حققت هذا الإنجاز. وأهدت السلامات إلى أهالي الكويت بشعار عبد الله بن علي بن راشد بن جهيم المري وصورة تذكارية مع الشلفة الفضية التي انتزعتها كسب وحققت هذا الانتصار وناموسي هذا الشوط. شوطنا السادس مشاهدينا ومستمعينا الأفاضل وشوط اللقاية القعدان والخنجر الفضي للقاية القعدان الإنتاج، فكان حاضرا مشرف لمحمد بن طالب بن عقيل متوجا بهذا الخنجر الفضي للقاية القعدان الإنتاج. ويتفضل البرنس جار الله بن محمد بن عقيل وسالم بن محمد بن عقيل لكي يتوجوا بالخنجر الفضي للقاية القعدان الإنتاج مع مشرف الذي انطلق وحقق هذا الناموس وحصل على الخنجر الفضي مهديا السلامات إلى آل عقيل كافة بهذا الانتصار المميز. سالم بن محمد بن عقيل وجار الله بن محمد بن عقيل البرنس يتوجوا بناموس هذا الشوط. تهانينا والناموس لجميع الفائزين بهذه الأمسية التراثية المميزة التي تابعنا بها التحدي والمنافسة. شكرا لسعادة محمد بن عبد الله الكواري لتتويجه الفائزين بهذه الأمسية التراثية الجميلة. وشكرا لمبارك بن محمد البادي مدير الأنشطة والسباقات في ميدان الشحانية من توجوا الفائزين بهذه الأمسية التراثية. تهاني والناموس لجميع الفائزين وحظ أوفر لمن يحالفهم الحظ في السباقات القادمة. تقبلوا تحياتي معلقكم بسام الشمري وأطيب الأوقات وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
يا مرحبا مشاهدينا ومستمعينا الكرام، نحييكم بعد أن تابعنا انطلاق أشواط الفترة المسائية، وكذلك تابعنا تسليم الفائزين بالرموز في هذه المسابقة وفي هذه الأمسية الجميلة التي حضرت فيها المنافسة والقوة والندية والأسماء والشعارات، وكذلك حضرت فيها الرموز والأشواط التي كان لها طابعا خاص. رشحت أسماء وتوقعنا أسماء، ولكن تفاجأنا بأسماء أخرى